وديما علاقة بالطاقة الشمسية. اليوم غنهضروا على واحد الموضوع اللي مهم بزاف، اللي هو لي سيستيم امباركي وعلاقتهم بالطاقة الشمسية. اليوم عندنا واحد ضيف، واحد الخبير في لي سيستيم امباركي، السي عمر القدميري، اللي غيهضر لينا على لي سيستيم امباركي وعلاقه ديالهم بالطاقه الشمسيه، بحكم انه دكتور في الالكترونيك، وعنده الشركه اللي سميتها هيليونتا اللي متخصصه في الطاقه الشمسيه. دونك كيجمع هاد لي دو دومين بجوج. هو يحاول يعطينا واحد شي معلومات على هاد العلاقه اللي يمكن تجمع ما بين الطاقه الشمسيه ولي سيستيم امباركي والانترنت دي زوبجي. ولا كان عندكم شي سؤال، دونك حاولوا تحطوه في كومونتير، والسي عمر ان شاء الله غادي يحاول انه يجاوب عليه. السي عمر، مرحبا بك اخويا. مرحبا بالسي جواد، الله يحفظك. انا السي عمر، نبداو شي نبذه عليك، تعرفنا على راسك هو الاول، والمسيره ديالك ومسيره النجاح ديالك. منين خلاقيت كاع ولا غير هاد الايامات؟ ذاك الكلمه السي عمر. قلت لك السي جواد، عمر القدميري، دكتور اون الكترونيك ومدير ديال شركه هيليونتا. الور الباركور اللي درت، نبداو غير من بكالوريا سيونس ماتيماتيك، ليسونس فيزيك، ماستر انفورماتيك، والدكتوراه في الالكترونيك. من بعد يعني ما كملت الدراسة ديالي. قررت ان سيرتان مومون انني ندير شركة اللي فضلنا انها تكون كتخدم على بليزيور دومين، ماشي دومين واحد. وهاد لي دومين هما الالكترونيك، لا روبوتيك، والانرجي سولير. الور بزاف الناس كيبان لهم بان هاد لي دومين شويه مختلفين بيناتهم بعد، ولكن اون رياليتي ما حد هاد لي دومين كيديفلوباو هما كيقربوا لبعضياتهم اكثر واكثر. دونك اليوم بغيت نهضر لكم على العلاقه ما بين لي سيستيم امباركي والانترنت دي زوبجي مع الطاقه الشمسيه. قبل ما السي نهضروا على عمر، قبل ما نبداو، اها قبل ما ندخلوا الموضوع ديالنا، بويسك مزيان. معنا يكون عندنا بزاف ديال الطلبه في اللايف، وما حد انت معنا. كنبغي كاع الناس اللي كيكونوا معايا في اللايف يبارطاجيو مع ليكسبيريونس ديالهم، ما بين فاش كنتي طالب وباش دخل لو دومين بروفيسيونيل. هذاك لو باساج كيدخلوا منه بزاف ديال الطلبه، وكيسولوا كيفاش، شنو هما المشاكل اللي كيكونوا، شنو هما الحلول. بالنسبه للتجربه ديالك، كيفاش كانت؟ التجربه ديالي يعني انا منين كنت كنقرا كان عندي واحد الهدف، هو انني منين ناخذ الدبلوم ديالي بحال كاع اغلبيه ديال الشباب المغربي كيفكر في الوظيفه العموميه. وانا يعني الوظيفه اللي كانت كتهمني في ذاك الوقت هو نشتغل كأستاذ جامعي في الكليه. يعني كنقول اون فوا غادي نكمل الدكتوراه ديالي، غادي نوجد راسي باش يعني نشغل منصب ديال أستاذ جامعي في الكلية. بون الدكتوراه يعني درنا فيها مجهود وحاولنا أنها تكون يعني في دومين داكتواليتي، دومين براتيك. آه، ولكن منين خدينا الدبلوم وجينا لأرض الواقع، لقينا بأنه ما بقاتش ديك لا ميم فاسيليتي اللي كانت شحال هادي باش الإنسان يولج للوظيفة العمومية، وبالخصوص منصب ديال أستاذ جامعي. ولاو يعني الخريجين ديال الدكتوراه كتار، العدد كتير، العدد ديال المناصب المخصصين للدكاترة الجدد
قليل بزاف، يعني كاين واحد المنافسة كبيرة، ماشي سهل باش تحقق هاد الحلم ديالك. الور دوزت واحد المدة كنبريكولي، كندير دي فورماسيون، كنخدم في دي كونفيرونس، كندير لي كور دو سوتيان. خدمت كوم بروفيسور فاكاتير في البوبليك في اليونيفرسيتي. خدمت كوم بروفيسور بيرمانون في البريفي في اون ايكول سوبيريور بريفي. ولكن من بعد اللي بان ليا هو انها احسن حاجه يديرها الواحد هو انه يدير ان بروجي ديالو، اللي يكون ليبر فيه يخدم فاش ما بغا بالطريقه اللي بغا هو. وداك الشيء اللي درت يعني ابارتير نقولوا من نوفمبر 2016 طبقت هذه الفكره. واخا كنت بديت فيها قبل، يعني الا بغينا نهضروا على هذه الفكره ديال انني ندير يعني سوسيتي ونخدم على لا فونت ديال لي برودوي ولا فابريكاسيون. كانت جاتني من 2016، كنت بديتها مع واحد جوج ديال الاصدقاء. حنا الفكره الاولى اللي خدمنا عليها كانت لا فابريكاسيون ديال لي باور بانك. ديك الساعه لي باور بانك اللي كيشارجيو التليفونات كانوا مازال ما باينينش بزاف في السوق. قلنا نصاوبوا ان برودوي ماروكان ميد ان موروكو، ان باور بانك ميد ان موروكو. ولينا كان يعني تمحلنا غير باش لقينا لي سيلول ديال الليثيوم اللي يقدروا يخدموا لينا. امبورتينا لي سيركوي الكترونيك ديال لا كونفرسيون كونترول دو شارج. لقينا صعيب باش تصاوب ان بواتي هنا في المغرب، يعني اون بلاستيك بديزاين زوين غيطلع عليك غالي بزاف. درنا فكرنا اننا نديروه ارتيزانال في واحد البوشيطه ديال الجلد، يعني ان برودوي ارتيزانال انسي دو سويت. بون لقينا ديفيكولتي في التسويق ديال هاد لي باور بانك هادو في الاول، وليدي بحال تقول تقريبا فشلات. هادشي جو بونس كان في 2015 2016. مي في نوفمبر 2016 j'ai pris la décision de créer carrément une société، يعني un cadre légal اللي تخدم فيه ودير فيه لي زاكتيفيتي اللي بغيتي. فوالا ليدي كانت هو نكري اون سوسيتي اللي كتخدم على فوا على الالكترونيك وعلى لينيرجي سولار. علاش؟ لان ما كانش باين شنو الدومين اللي غادي يكون محرك في المغرب كثر. اون كريي لا سوسيتي وبدينا كنخدموا. في الاول سي فري ركزنا على الالكترونيك اكثر، يعني لا فونت ديال الماتيريال دو تيب اردوينو، لي كومبوزون الكترونيك، لي موديول، لي كابتور. يعني هذا هو الدومين اللي ركزنا عليه. بدينا كنصاوبوا دي كيت دو طرافو براتيك ديستيني لي زونيفرسيتي، كنديروا دي فورماسيون على لي كارت اردوينو، على راسبيري انسي دو سويت. سا مارشي، ولكن لقينا بار لا سويت بان هذا المارشي هذا الى ليميتي. يعني المارشي ديال الالكترونيك دي اي واي دو ات يور سيلف، دونك المارشي ديال سيستم امباركي انترنت دي زوبجي الكترونيك في المغرب ليميتي. الى يعني الا سولتي الناس اللي عندهم الاكسبيريونس في الدومين، لي سوسيتي اللي عندهم الاكسبيريونس يقول لك راه كاينه واحد 2 مليون دو درهم تقريبا اللي كدور في المغرب في العام كامل، ما كاينش اكثر. دونك بدينا كنحاولوا نميلوا للدومين ديال الانرجي سولار اكثر. صوبنا دي كيت سولار واجدين. هو اول برودوي يعني بغينا نبروبوزيو دي كيت سولار فيهم بانو كوفري انتيغري فيه لي باتري، ريغولاتور دو شارج، لوندولور، كل شيء بري كابلي. لوتيليزاتور يمكن له يجي يحطو ويخدم به ديريكتومون. ما تمشاوش بزاف، حيت غالبا لي كليون كيكون عندهم ان بوزوان ديال اون بويسونس كبيره، ماشي ان كوفري اللي غادي يعطي 200 واط ولا كاع ماكسيموم حتى 1000 واط. ماشي هذا هو لو بوزوان اللي كاين ان بوزوان كبر. Voilà, et on a commencé notre première installation solaire. C'était une installation d'injection, on avait des installations autonomes et ainsi de suite. رجعوا l'objectif ديال لا كيسيون ديالك هو ان الشباب كيكونوا متخوفين من هاد ليدي ديال créer leur propre entreprise يدخلوا في الدومين بروفيسيونيل راسهم، ما يتسناوش الوظيفه العموميه. الوغ ملي كدوز واحد عامين 3 سنين في الدومين كتكتشف بانه لا بلو موفيز ديسيزيون اللي كان يمكن لك دير في حياتك هو انك تقلب على الوظيفه العموميه وتلزم راسك بواحد الصالير فيكس دورون توت تا في. يعني بالنسبه لي انا كنشوفها سي ان سويسيد.
الحمد لله، ما يسرش الله في هذاك لافوا، ودزنا لو موند بروفيسيونيل، يعني لو تيب اونتربريز لونتربرونيا، اللي كتلقاه بانه في لافونتاج المهم اللي فيه هو ان باب الرزق فيه مفتوحه. يعني انت وخدمتك ماشي غادي تكون جالس وغادي تدخل الفلوس وغادي تخدم وغيجيو عندك لي كليون يدقوا عليك، لا، كدير افور كبير بارابور لداكشي اللي غديرو وانت فونكسيونير. كتخدم ليل ونهار، سورتو في العام الاول العام الثاني كيخصك تقلب على الفينونسمون، كيخصك تقلب على الدوميسيلياسيون، كيخصك تقلب على لي كليون. ولكن ليسونسيال سي كو او بو ديال واحد 2 3 كتوقف على رجليك، وكيبدا يبان لك ميم لا فوا كتولي بيان اكلاعي قدامك، عارف شنو خصك دير، كتوضح لك الرؤيه، كيبان لك شنو الحوايج اللي خصك ديفلوبي باش تزيد لقدام. او بو ملي كتوصل ليك 5 كتلقى راسك راه صافي توتالمون انديبوندون، عندك لي فورنيسور ديالك، عندك لي كليون ديالك، عندك لا استراتيجي دو ماركتينغ خدامين معاك، الناس دو كونفيونس اللي كيعاونوك. دونك وليتي فريمون ان تران غادي سوغ لي راي، لا خوف عليك. فوالا، دونك هذه كانت نبذة على ليكسبيريونس ديالي ابارتير من القرايه حتى لو موند ديال لونتربرونور. كنشكرك السي عمر على هذا البارتاج ديال ليكسبيريونس ديالك اللي هي بحال اي اونتربرونور. راه كتبدا فكره صغيره اللي كتفشل وكتعاود تفشل، ولكن ما كتفقدش الامل، وانت كتشد الطريق. يعني اي واحد بغى يوصل لشي هدف، راه خصو يخدم عليه ويصبر تيوقف على رجليه. الو دونك نرجعوا للموضوع ديالنا السي عمر، اللي هو اللي فيه ثلاثه ديال لي سوجي لداخل. كاين لي سيستيم امباركي، كاين الانترنت دي زوبجي، وكاين الطاقه الشمسيه. اول حاجه تشرح لنا بعدا لي كومبوزونت ديال هاد لو تيم، كل حاجه شنو كتعني. يعني شنو كيعني شنو كتقصد بلي سيستيم امباركي، شنو كتقصد بلي الانترنت دي زوبجي، وشنو كتقصد بالطاقه الشمسيه لينيرجي سولير اوسي. فوالا، دونك قبل ما نقدر نهضر لكم على لي سيستم امباركي ولا انترنت دي زوبجي، خصنا نهضروا على الجد ديالهم اللي هي الالكترونيك انالوجيك. دونك في الاول، ماشي في الاول كاع يعني، ولكن قبل من الالكترونيك نيميريك ولي سيستم امباركي كانت الالكترونيك انالوجيك. الالكترونيك انالوجيك هي ديك الالكترونيك القديمه اللي بازي على لي كومبوزون الكترونيك العاديين، لي ريزيستانس، لي كوندونساتور، لي ترانزستور ولي زامبليفيكاتور اوبيراسيونيل. علاش كتسمى انالوجيك؟ لانه اون ريبريزونت لي سينيو فيها دون فاسون انالوجيك، يعني لا فالور ديال السينيال تقدر تفاريي، تاخذ نيمبورت كيل فالور ريال، 0 1 5,8 18 ainsi de suite. يعني كاع لي فالور ريال ils doivent être représentés sous forme ديال ان سينيال، وفي que ça soit في لو تريتمون ولا في لا ترانسميسيون ولا في لا ريسبسيون ديال لي دوني. Alors, la complexité de l'information, dans le cas de l'électronique analogique, ça a limité le développement de la discipline. À un certain moment, l'électronique analogique وصلت la limite ديالها. يعني كان كيدار effort كبير في l'industrie ou في la recherche، ولكن les résultats obtenus صافي تقريبا تليميتاو. إلا عقلتي راه كان les cassettes audio كانت فيهم واحد لا بوند مagnétique. كتشري اون شين اوديو باغ اكزومبل غاليه، ولكن باش تاكسيدي لواحد لا شونسون تي اوبليجي انك تدور هذيك لا بوند مانيتيك وتسنى حتى توصل لا شونسون اللي بغيتي، عاد يمكن لك تسمعها. فوالا، دونك هادو كانوا باغمي لي ليميتاسيون ديال الالكترونيك انالوجيك. في لا ترانسميسيون، في لا ريسبسيون دي دوني اوسي، كان لا طاي ديال لي زيميتور و لي ريسبتور كبار، كانوا كيكونسوميو الانرجي بزاف وكانوا كيتقاموا غاليين. دونك ابري الالكترونيك انالوجيك شنو اللي بانت الالكترونيك نيميريك. الالكترونيك نيميريك هي اللي بازي على لي بورت لوجيك، على لي باسكول، وبار لا سويت جاو لي ميكرو بروسيسور
اللي منهم دزنا لي سيستم امباركي. لو الالكترونيك نيميريك شنو هي الالكترونيك نيميريك؟ Les chercheurs شافوا أن au lieu de représenter l'information sous sa forme réelle, analogique, on peut utiliser les mathématiques. On représente l'information في la base 2. يعني كنوليو كنريبريزونتيو غير بالزيرو والان. اي انفورماسيون بغيناها كنكوديوها غير باللو زيرو ولو ان. وهذا الشيء ça a simplifié beaucoup le traitement ديال l'information, la transmission, la réception. علاش؟ لأنه ولا il suffit انك تعطي une représentation ل 1 وتعطي une représentation ل 0 وبهم يمكن لك تكودي اي انفورماسيون بغيتي تصيفطها ولا تريتيها ولا تستقبلها. الا كنتي غدوزها سو فورم ديال ان سينيال الكتريك، الان باغ اكزومبل تريبريزونتيه ب 5 فولت و 0 ب 0 فولت. الا كنتي غدوزها في اون فيبر اوبتيك يمكن لك تشعل لا لوميير سي 1 تطفي لا لوميير سي 0. ميم سي في لا رياليتي سي كومبليكي، عندها علاقه بلا بولاريتي د لا لوميير، ولكن يعني نقدروا نسامبليفيها هكا باش نفهموا بان لانفورماسيون il peut être envoyée très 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 facilement. الوغ هاد الالكترونيك نيميريك عاونات انه لي زاباراي يوليو صغار في لاطاي، موان غورمون في لا كونسوماسيون دينيرجي، و موان كوتو رخاص. دابا لي تليفون كنشوفوا لاطاي ديالهم قداش ولات، لي راديو قداش ولا، لي تيليفزيون ال سي دي اون كومباريزون مع لي تيليفزيور اللي كانوا شحال هادي غلاض عندهم الكرش وكانوا كيكونسوميو من الانرجي بزاف. دونك هاد لو موند ديال الالكترونيك نيميريك عطانا بزاف ديال لي زافونتاج، اون افونسي تكنولوجيك انورم. الوغ لي سيستيم امباركي فوقاش غيبانوا؟ غادي يبانوا لي سيستيم امباركي منين غيولي هاد الالكترونيك نيميريك عندها لا بوسيبيليتي ان تانتيغري دي سيستيم ا ميكرو بروسيسور. Un microprocesseur, c'est un calculateur, un circuit intégré اللي عنده la capacité يدير le calcul arithmétique et logique. arithmétique يعني الحساب، الزائد الناقص القسمة والضرب، ولوجيك يعني تريتي هذوك لي زانفورماسيون اللي sous forme de 0 1 باش يعني يريبريزونتيهم sous une autre forme. Alors, une fois qu'on a intégré les systèmes microprocesseurs في l'électronique numérique, عطاتنا هاد la nouvelle discipline اللي هي un système embarqué. Un système embarqué يعني هو واحد le circuit électronique اللي كنصاوبوه pour respecter un certain cahier de charge. Par exemple, انت غادي تقول لي صاوب لي un système d'alarme اللي غنجي غنوقف قدام باب الدار غندخل ان كود عاد تحل لي الباب. هذا الا بغيت نصاوبو غادي نتبازا على واحد لو سيستيم امباركي بروغرامابل. غادي نجيبو انا فيرج وغادي نصاوب لو بروغرام اللي غادي ندخلو فيه، غادي يولي كيريسبكتي ان سيرتان كاي دو شارج. انا ماي اكسيوني لو موتور اللي كيحل الباب حتى ندخلو ان كود بين فاليد. هادي سي ان اكزومبل بوغ إلوستري يعني الاركيتكتور ديال ان سيستيم امباركي. الا دخلنا شويه في لي ديتاي شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بان ان سيستيم امباركي en réalité كيكونوا فيه 3 موديل. كيكون فيه le calculateur هو l'élément principal, l'unité de calcul arithmétique et logique اللي تقدر تكون سواء un circuit ASIC ولا FPGA ولا un microcontrôleur ولا un système microprocesseur. يعني كاين عندنا 4 ديال لي تيب دو كالكولاتور اللي كيشكلوا لنا الدماغ ديال لو سيستيم امباركي. d'un côté كيكونوا فيه les capteurs. Les capteurs ont les éléments qui permettent de mesurer des grandeurs physiques de type température, humidité, tension, courant et ainsi de suite. De l'autre côté, il y a les actionneurs. Les actionneurs ont une action. Par exemple, un moteur, électrovanne, un afficheur LCD. Le système embarqué qui est بالنسبة لنا هو واحد l'appareil, l'unité اللي فيها des capteurs qui mesurent بهم les grandeurs où ils permettent d'interagir avec l'utilisateur. Une unité de traitement اللي كدير l'analyse ديال هاد les données وكتاخد des décisions. وهاد les décisions ils se traduisent par des actions اللي كنشوفوهم réels يعني par des actions mécaniques ou là de type affichage. Voilà, هذه هي la définition ديال un système embarqué. Alors دابا نشوفوا l'internet des objets. فوقاش كنقولوا بأنه un système embarqué اللي بالنسبة لنا un objet connecté. Qu'est-ce qu'on dit un moyen de communication?
يعني لي سيستيم امباركي اون لينيام ها هو الا شفتي ان تيليشارج دوني راه بروغرامي خدام مزيان ولكن ما عندناش اكسي pour le faire communiquer avec un autre appareil ou là pour visualiser avec les données qu'il est en train de traiter à distance. Donc une fois سي عمر، وقيلا الصوت عندك مشى فيه شي مشكل. حاول انك تردو كما كان. كتسمعني دابا حيت يمكن دابا البروبليم دابا مزيان. واخ فين خليناها. في لي سيستيم لا، في الانترنت دي زوبجي يلاه بديتي وهي مشى الصوت. داكور واخ دونك قلنا بالنسبه لان اوبجي كونيكتي يعني حيت الانترنت دي زوبجي il est basé sur هاد لا نوسيون ديال لوبجي كونيكتي. L'objet connecté, la définition d'ILO, c'est un système embarqué, la connectivité, un moyen de communication. Il y a un système embarqué électronique, la connectivité, que ce soit filière, par exemple Ethernet, ou le Wi-Fi, ou le Bluetooth, ou des protocoles spécifiques de l'Internet des objets, بحال LoRa. Donc, un objet connecté. شنو هو الانتيغي ديال اننا نردو لو سيستيم امباركي ديالنا كونيكتي؟ هو انه on peut le faire communiquer déjà avec d'autres objets. Ou là, on peut accéder les données qu'il est en train de traiter à distance. L'utilisateur, il interagit, il accède à les données à distance. Voilà, c'est la définition des systèmes embarqués et l'Internet des objets. دابا شنو علاقة هاد الشيء كامل بالإنرجي سولير؟ سي عمر، قبل ما ندوز، كان واحد لا كيستيون ديال سي محمد هنا. قال لك on peut dire qu'un système embarqué est un système automatique. Oui, c'est un système automatique. هو l'objectif منه هو أننا نرياليزيو un certain nombre d'actions d'une façon automatique tout en tenant compte يعني واحد un certain nombre ديال les données d'entrée. عندنا واحد لي دوني كنطريطيهم كنديرو دي زاكسيون دون فاسون اوتوماتيك. ودايور هاد لو مو اوتوماتيك كيفكرنا في لي زوتومات بروغرامابل اللي هما واحد لو تيب سبيسيال ديال لي سيستيم امباركي كيتستعملوا في الاندستري، وهما اللي يعني لي فارياتور ديال البومباج راه هما يعتبروا حتى هما كيتعتبروا دي زوتومات بروغرامابل اللي هما على باز هما دي سيستيم ميكرو بروسيسور. لوطومات الداخل ديالها راه كاين ان ميكرو بروسيسور بروغرامابل، غير هما كنسميوهم اوتومات بروغرامابل. علاش؟ حيت عندهم واحد لو لونغاج سبيسيال ديالهم باش كيتبروغراما، سي ان لونغاج غرافيك، ويعني عندهم دي بروتوكول دو سوبرفيزيون ديالهم سبيسيو. دونك في سورتو في لو موند كوميرسيال غادي تلقى مفرقين مزيان لي سيستيم امباركي بوحدهم ولي زوتومات بروغرامابل بوحدهم. عندهم دي زابليكاسيون سبيسيفيك، ولي سيستيم امباركي عندهم دي زابليكاسيون بوحدهم. Il y a une autre question ديال السي حمو، لي ريغولات واش ممكن تستعمل في لي ريغولاتور دي شامبر فروا؟ Oui, bien sûr. D'abord, les systèmes embarqués, vous pouvez l'utiliser pour n'importe quel domaine et pour n'importe quel type d'application. أي domaine هضرتي عليه دابا، que ce soit في les chambres, le contrôle de la climatisation في les chambres froides، ولا في les salles ديال les serveurs في الإدارات، ولا في الدومين ديال لا ميديسين. يعني أغلبية ديال les appareils utilisés في الميديسين aussi ce sont des systèmes embarqués. في l'agriculture غادي نشوفوا هذا لو كا هذا ملي غادي نهضروا على l'énergie aussi l'énergie solaire c'est aussi des systèmes embarqués. في les voitures يعني الى جينا نشوفوا لي سيستيم امباركي فين ابليكي غادي نلقاوهم في كل شيء. دابا لي فواتور باغ اكزومبل موديل طوموبيلات اللي شويه جداد كتلقى فيهم ان اورديناتور دو بور. هذاك l'ordinateur de bord c'est un système embarqué فيه لداخل un calculateur, un système microprocesseur
عنده des capteurs وعنده des actionneurs. Par exemple, une voiture moderne عندها l'allumage ديال les feux, ça se fait automatiquement. كيطيح الظلام كيشعل الضوء وبالنهار كيطفى راسو. كاين اللي فيهم ديتيكتور دو بلوي، اون فوا كطيح الشتا على الجاج كيخدم لي سوي كلاص راسو. شكون اللي كيدير هاد لي طاش هادو؟ كيديرهم ان سيستم امباركي. في لو كا ديال اون شومبر فروا ديال سيفي انه يكون عندك ان بوتي ميكرو كونترولور، ان كابتور دو تمبيراتور اللي غادي يميزور لنا لا تمبيراتور انترن ديال لا شومبر، وعندك ان موان باش تفيكسي لا تمبيراتور ديزيري باغ لوتيليزاتور. بغيت انا تكون مثلا موان 6، دونك لو ميكرو كونترولور غيبقى ياخذ لا دوني من عند لو كابتور دو تمبيراتور، ومنين غادي توصل لا تمبيراتور لموان 6 غادي يحبس لو ريفريجيراتور او لي كليماتيزور. وإون فوا طلع لا تمبيراتور مثلا طلع ليك موان 4 ولا موان 3 غادي اكسيوني لو ريفريجيراتور باش يهبط لا تمبيراتور. ça peut se faire. واش لي هذا اون كيستيون ديال السي الحسن، واش لي كونفرتيسور خدامين بالميم سيستيم تاع الكارت اردوينو سيستيم امباركي، ولا ولكن واش كاين الفرق بيناتهم بين ولكن لي؟ شمن تيب دو كونفرتيسور؟ واش شنو كيعني بلي كونفرتيسور؟ واش زعما لي زوندولور؟ كنهضروا على لينيرجي سولير يعني يهضر على لي زوندولور. فوالا دونك الى نهضروا على الانرجي سولير، دونك نبداو بعدا باش نفهموا هاد لوتيليزاسيون ديال لي سيستيم امباركي والانترنت دي زوبجي في الانرجي سولير. نبداو بعدا قبل من لي زوندولور، نبداو بلي ريغولاتور. لي ريغولاتور دو شارج هما لو موين، يعني لاباراي لو بلو بازيك في لو موند ديال الانرجي سولير. علاش؟ لان قبل ما كانت لي سيستيم امباركي كانوا هاد لي ريغولاتور دو شارج بازي غير على باغ اكزومبل دي ديود زينر. هذيك لا ديود زينر كتستابيليزي لنا لا طونسيون في اون سيرتان فالور دوني، مثلا 14 فولت كنشارجيو بها لا باتري. من بعد جات الالكترونيك نيميريك، شنو ولات عندنا لا بوسيبيليتي ديوتيليزي هذيك البي دبليو ام. كنلقاو دي ريغولاتور دو شارج دو تيب بي دبليو ام. شنو لو رول ديالهم؟ هو انه ماشي بحال لي ريغولاتور اللي بازي على لي ديود زينر او لي ريغولاتور دو طونسيون لينيير اللي كانوا كيضيعوا لينيرجي سو فورم دو شالور. بي دبليو ام او موان ما كتضيعش لينيرجي سو فورم دو شالور. علاش؟ لان ان ريغولاتور دو شارج لينيير، ان ريغولاتور دو طونسيون لينيير، مثلا البانو كيعطينا 31 فولت، لا باتري خصنا نعطيوها 15 فولت باش تشارجا، دونك خصنا نهبطو من 31 ل 15، عندنا واحد 16 فولت دو طونسيون ديال الفرق. ونقولوا بان اون فا شارجي هذيك لا باتري ب 10 امبير، يعني عندنا 16 فوا 10 اللي هي 160 واط كتضيع، ولكن كتضيع سو فورم دو شالور، ماشي غير كتضيع هكاك. اوتوماتيكمون هذاك لو ريغولاتور il est obligé de la transformer en chaleur. C'est mauvais pour l'environnement. Alors le PWM là, c'est la même chose. هي فيها la tension غادي نهبطوها من 31 ل 15، ولكن au moins ما كنضيعوش هذاك la différence ديال la puissance sous forme de chaleur. من بعد جاو لي سيستيم امباركي، وهنا فين قدرنا ندخلوا واحد لا فونكسيوناليتي جديده بحال الام بي بي تي. الام بي بي تي هو لا ريشيرش دو بوين دو فونكسيونمون اوبتيمال. كاينه في لي ريغولاتور دو شارج، كاينه في لي زوندولور، كاين في بزاف ديال لي زاباري. شنو هو البرانسيپ ديالها؟ سي كو كنبدلوا لا طونسيون ديليفري بار لو بانو، كنطلعوها اولا كنهبطوها باش نطيحوا في لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال اللي كيعطينا فيه لو بانو لو ماكسيموم دو بويسونس. ان ريغولاتور دو شارج ام بي بي تي سي ان سيستيم امباركي فيه ان ميكرو كونترولور لداخل. يقدر يكون ان ميكرو كونترولور اللي لا مارك ديالو اتميل اللي هي لا ميم مارك اللي كيستعملوا اردوينو، او لا بيك او لا موتورولا. دونك هذاك الميكرو كونترولور لا مارك ديالو ماشي شي حاجه اللي مهمه. ليسونسيال هو عندنا ان ميكرو كونترولور اللي كيتبروغراما. شنو كندخلوا فيه؟ كندخلوا فيه هذاك الالغوريثم، يعني هذيك الخوارزميه ديال الام بي بي تي اللي كتقلب لنا على لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال. كاين واحد الالغوريثم معروف في الام بي بي تي اللي هو perturb and observe، perturber et observer. كنطلعوا لا طونسيون، كنميزوريو لا بويسونس، لقيناها طلعات كنزيدو نطلعوا لا طونسيون، لقيناها هبطات كنهبطوا لا طونسيون.
وكنبقاو نقلبوا على لو بوين دو فونكسيونمون ماكسيمال. يعني اون فوا نلقاو لا بويسونس طلعت، ولكن منين نزيدو نطلعوا لا طونسيون نلقاو لا بويسونس هبطات، صافي دير هذاك هو لو بوين اللي خصنا نحبسوا فيه. كنحبسوا فيه طومبوريرمون حتى نعاودوا نقلبوا على ان اوتر بوين من بعد. هذا سي ان بروغرام. فين كيدار في ان ميكرو كونترولور. فين كاين هذاك الميكرو كونترولور؟ كاين عندنا في لو ريغولاتور دو شارج ديالنا. دونك كيولي عندنا ان كونفرتيسور دي سي دي سي اللي كيهبط لا طونسيون اييه ديال لو بانو، ولكن داكشي اللي هبطو ديال لا طونسيون كيطلعو اون كورون. يعني كيولي عندك ان كونفرتيسور دي سي دي سي اللي تدخل ليه مثلا 250 واط ديال لو بانو فوتوفولتايك، غيخرج لك واحد 245 واط تشارجي بها لا باتري. يعني هذيك 5 واط هي اللي ضاعت بار افي جول وبار كونسوماسيون انترن ديال لي كومبوزون الكترونيك. دونك هنا كيبان لانتيري ديال لي سيستيم امباركي. ديجا في لي ريغولاتور دو شارج حنا ولينا ما كنضيعوش لينيرجي، ولاو بلو افيكاس، وسي غراس لهاد ليوتيليزاسيون ديال les systèmes embarqués basés sur les microcontrôleurs. كاين aussi des régulateurs de charge دابا اللي انتغري فيهم بلوتوث. كاين دي مارك دابا اللي كوميرسياليزي في المارشي سواء انتغري فيهم بلوتوث، سواء كتزيد لهم ان موديل بلوتوث وكيولي عندك لو ريغولاتور ان اوبجي كونيكتي اللي كتقدر تكونيكتا ليه من التليفون ديالك وتشوف ليطا ديال لا باتري، واش شارجي واش ديشارجي، شحال لو كورون اللي جاي من البانو، شحال لا طونسيون، et ainsi de suite. هاد لي بارامتر ديجا كي un professionnel ça lui permet de déterminer la panne منين جايه en cas de panne. Il a les onduleurs. Les onduleurs, d'abord, c'est beaucoup plus sophistiqué que داكشي اللي كنعرفو. Un onduleur, c'est vrai que c'est un convertisseur qui convertit le courant continu le courant alternatif. هذا هو la fonctionnalité ديالو principale. ولكن الا حليتي دابا ان موندولور كوميرسيال راه غادي تلقى فيه العجب لداخل، ما غاديش تلقى فيه غير لي اي جي بي تي ولا بارتي كونفرسيون كونتينيو كورون الترناتيف. غادي تلقى فيه دي ميكرو كونترولور، غادي تلقى فيه دي سيستيم ميكرو بروسيسور، غادي تلقى فيه ميم دي اف بي جي. علاش هادشي كامل؟ لانه فيه بزاف ديال لي بروتيكسيون، فيه بزاف ديال لا سوبرفيزيون ديال بزاف ديال لي بارامتر، لا طونسيون ديال الريزو، لا فريكونس خاصها تكون سوبرفيزي اون طون ريال، لا بويسونس ديليفري بار لي بانو. يعني كاين بزاف ديال لي دوني اللي خصهم يتطريطاو اون طون ريال. دون سو كا كنحتاجو اون بويسونس دو كالكول كبيره. هذاك الشيء كنلقاو لي زوندولور بوري d'électronique numérique. Et en même temps, ولا obligatoirement خص هاد l'onduleur ديالنا يكون كونيكتي. انا الا انستاليت ان اوندولور عند واحد لو كليون وقال لي راه عندي لا بويسونس طايحه، ماشي خاصني نديبلاصا من مدينه حتى المدينه باش نمشي ندير الميتريكس ونعبر فين كاين المشكل. يسوفي ان لوندولور ديالي يكون كونيكتي، غادي ندخل لا بلاتفورم ديال سوبرفيزيون ديال لي دوني وغادي نشوف الخلل من اش يقدر يكون، واش من البارك بي في ولا من لوندولور لوي ميم ولا من لا شارج. دونك هادشي غادي يبان ليا في لي دوني اللي qui ont été envoyés من l'onduleur le serveur. Chaque marque عندها une plateforme internet accessible من التليفون ولا من البي سي، كتدخل كتشوف لي دوني ديال لوندولور ديالك دون فاسون سيكوريزي. دونك ها هو بالنسبه لينا ولا لوندولور ان اوبجي كونيكتي. لي فارياتور دو فيتاس شحال هادي كانوا دي زوتومات سامبل عندهم لونطري لا سورتي، كتقاد لهم لي بارامتر ديالهم مارش اري. ولكن دابا مع الوقت ولينا كنشوفوا انه كيدخلوا دي فارياتور دو فيتاس اللي كيتستعملوا في البومباج اللي ايكيبي بالكارت اللي فيهم جي بي ار. شنو هو الانتيري؟ الانتيري هو ولا عندنا اوسي ان اوبجي كونيكتي. يعني لو فارياتور دو فيتاس ديجا لاغريكولتور يمكن له يخدم لو بومباج ولا يوقفو ا ديستونس، يعني بلا ما يديبلاصا حتى لعند الفارياتور حتى فين كاينه المومبا، يمكن له من التليفون ديالو اولا من البيسي اكسيوني لا بومب ولا يحبسها ا ديستانس. هذا هو لا بلو سامبل ديال لي فونكسيوناليتي. عاد اننا اون بو سوبرفيزي لا بويسونس ديليفري بار لو بارك فوتوفولتايك، لا فيتاس دو روتاسيون ديال لا بومب، بزاف ديال لي بارامتر اللي بالنسبه للانستالاتور، لا فريكونس اوسي اللي بالنسبه للانستالاتور مهمين باش يقدر يعرف اون كا دو بان ولا ديال موفي فونكسيونمون منين جاي المشكل. دونك شنو اللي خلى هاد لو فارياتور
يوليو فيه هاد لي فونكسيوناليتي كاملين، هو هاد الانتيغراسيون ديال واحد لا كارت جي بي ار اس اللي فيها لا كونيكتيفيتي وفيها لو سيستيم امباركي اللي كيكومونيكي مع لو فارياتور دو فيتاس باش سوا ياخذ من عنده لي دوني ويعطيهم لينا حنايا، او لا باش يكومونديه يدير دي زاكسيون في لي سورتي ديالو. فوالا دونك نشوفوا لي كيستيون الا كاين دي كيستيون السي جواد قبل ما نزيدو. وشكرا عمر على هذا الشرح بالتفصيل. انا خويا ما كنفهمش في الالكترونيك، انا راني وليت كنفهم معاك شويه. غطاني حل جي اونتربريز اخويا، ما كاينش غير الانترنت دي زوبجي وداك الشيء اللي سيستم مباركي ما كاينش. Alors, c'est Ibrahim qui a une question. Qu'est-ce qu'on peut utiliser Raspberry Pi comme unité de contrôle pour les applications industrielles? فوالا دونك دابا في المارشي نهضروا غير على المغرب. شنو كاين في لي سيستيم امباركي اللي يمكننا نخدموهم كدي بروفيسيونيل اولا كطلبه ولا كوم دي شيرشور في الدومين ديال لي سيستيم امباركي؟ كاين لي ميكرو كونترولور بدلي ديفيرونت مارك ديالهم، بيك، الموتورولا، الاس تي ام، الاردوينو اللي بازي على اتميل. وكاين لي او اس بي. الاو اس بي هو واحد لي ميكرو كونترولور، واحد الجينيراسيون جديده اللي ديستيني للانترنت دي زوبجي، لان الاغلبيه ديالهم كتلقى فيهم انتغري البلوتوث والواي فاي. كيتسموا اس بي لان لا سوسيتي اللي كديفلوبيهم سميتها اسبيريديف. دونك كاين لو اس بي 8266 هو لا فيرسيون بازيك ديالهم، وكاين لو اس بي 32 هو لا فيرسيون لا بلوز ايفولوي. كما قلنا راه انتغري فيهم بلوتوث وواي فاي، ماشي بحال اردوينو سي ان ميكرو كونترولور، بغيتي تزيد له بلوتوث خصك تزيد له ان موديل بلوتوث، بغيتي تزيد له واي فاي خصك تزيد له ان موديل واي فاي. الور كاين اوسي الراسبيري. الراسبيري سي با ان ميكرو كونترولور، الراسبيري سي ان سيستيم ا ميكرو بروسيسور، يعني بحال عندك بيسي صغيور خاصو ان سيستيم ديكسبلواتاسيون. هذه اول حاجه، يعني باش كتخدم الراسبيري كدير لها اون كارت ميموار فيها ان سيستيم ديكسبلواتاسيون، ولكن عندك لافونتاج انك تبروغراميها بنيمبورت كيل لونغاج دو بروغراماسيون اللي بغيتي، ماشي بحال اردوينو لونغاج سي سي بلس بلس، الاس تي ام حتى هو سي بلس سي بلس بلس، وعندك يعني لي انستركسيون ديالك بيان ديفيني. راسبيري لا، راسبيري يمكن لك تخدم بالجافا بالسي بالبيتون باش ما بغيتي، واخا هي يعني نورمالمون لو لونغاج لو بلوز اديكوا باش تخدم بالراسبيري هو لو بيتون. Est-ce qu'on peut utiliser Raspberry pour des applications industrielles? Bien sûr. هي ça reste un processeur. يعني دابا الا كنهضروا على راسبيري اللي كاينه دابا 3 بي بلس او لا راسبيري باي 4، لا بويسونس دو كالكول ديالها كبيره بزاف، يعني يمكن لك تخدمها بيان سور في لاندستري كوم ان سيستيم دو تريتمون اون طون ريال. غير هو راسبيري عندها واحد لو بوتي انكونفينيون اللي خص الواحد يرد له ليه البال، هي ما عندهاش لا كونفرسيون انالوجيك نيميريك. يعني الا بغيتي تميزوري بها دي غروندور فيزيك انالوجيك، راه خصك يا اما دير مع ان كونفرتيسور انالوجيك نيميريك اكسترن، يا اما تزيد عليها ان اوتر ميكرو كونترولور اللي يدير لا كونفرسيون انالوجيك، يعني تكون عندك راسبيري واردوينو. هذا هو الانكونفينيون الوحيد ديال لا راسبيري. وبيان سور كاين مشكل ديال لو بري. لا راسبيري راه دابا كدير 700 درهم تقريبا في المارشي ماروكان البي بلس، الوغ كو ان ميكرو كونترولور الا هضرنا على لو اس بي 32 راه كيدير 250 درهم. كاين فرق كبير ما بين ميكرو كونترولور وراسبيري. يعني هاد لو باساج لراسبيري خصو يكون جوستيفي، يعني الا كان هذاك الشيء لابليكاسيون اندستريال اللي غادي تخدم عليها انت كافيها ان ميكرو كونترولور، ما كاينلاش دوز لراسبيري. ولكن الا كان عندك فيها شي حوايج اللي ما يقدرش يديرهم ميكرو كونترولور، مثلا غدير تريتمون ديماج، او لا غادي خصك تانستالي فيها ان سيرفر، او لا ان تريتمون كومبلكس اللي كيحتاج ان بروسيسور تري بويسون، غادي تحتاج الراسبيري. ولكن الا غدير لو كونترول ديال لي موتور ولا ليكليراج ولا غادي تمونيتوري لا تمبيراتور لوميديتي في اون سال كليماتيزي، ما كاينلاش لو باساج لراسبيري ني با جوستيفي. لك الكلمه سي جواد.
شكرا سي عمر. Il y a une autre question ديال السي حسن. Je crois déjà جاوبت على هذه القضية أن les systèmes embarqués, pour des applications de surveillance, les installations photovoltaïques, c'est possible هذه القضية السي عمر ياك. Et هاد et manipulation à distance aussi. La question قال لك زعما واش غنديروا enregistrer les données ou نديروا des manipulations à distance. oui, bien sûr. Avec un système embarqué, vous pouvez faire tout ça. Déjà, نشوفوا شنو هو اللي انتجري بعدا في لي زوندولور باغ اكزومبل. لي زوندولور كتلقى فيهم لو سيستيم امباركي انترن ديالهم، كيمكن ليه اونجستري لي دوني اون لوكال، وكيمكن له اون ميم طون هذوك لي دوني يصيفطهم لك للسيرفر بار انترنت. اون لوكال كيبقاو فيه حتى يمكن لك انت تكونيكت عليه غير بالبيسي بالكابل بلا انترنت وتهز لي دوني ديالك. او لا الا كونيكتيتيه الانترنت بالواي فاي ولا بالكابل راه يصيفط لهم لك للسيرفر، وانت هذيك الساعه تاكسيدي لي دوني ديالك. ان سيستيم امباركي اللي غتصاوبو انت، اللي ماشي انتغري في لوندولور ولا في ان اوتر اباري، انت غادي دير له لا كونسيبسيون واش يمكن ليه اونجستري لي دوني اون لوكال ويكونوا اكسيسيبل ا ديستانس. وي، لي سيستيم امباركي بازي سور لي ميكرو كونترولور عندهم دي ميموار انترن اللي يمكن لك تحط فيهم لي دوني. الا كانت عندك ميم يعني سيستم ان ميكرو بروسيسور بحال راسبيري، راه كيولي عندك يعني لي دوني تحط انورميمون ديال لي دوني، ما عندكش مشكل ديال لا كاباسيتي دو ستوكاج، لي كورب اللي بغيتي وبلا فاصون اللي بغيتي تحطهم في ان فيشي اكسل ولا تحطهم في اون باز دو دوني ولا تحطهم في ان سيرفر. سا بو سو فير فاسيلمون. La manipulation à distance aussi, il est facile. كاين des plateformes اللي داروا خصيصا للانترنت دي زوبجي اوبن سورس وغراتويت بالنسبه للناس اللي يعني ماشي دي زاندستريال هكا، دي زاماتور بحالنا. يمكن لكم تقلبوا على فاير بيز او لا بلاتفورم اللي تابعه كاين فاير بيز. سي اون بلاتفورم qui permet de manipuler un système embarqué à distance، un objet connecté à distance يعني بار انترنت. وكاين دوت بلاتفورم، وحده ديال ماتلاب، مشات لي سميتها من بالي دابا نقدر نتفكرها ونقولها لكم. حتى هي كيمكن لك يعني عندك اردوينو او لا راسبيري وبغيتي تستعملو مثلا باش تاكسيوني واحد لا بومب ا ديستانس، تخدمها ولا تطفيها اون اجيسون سور لي زونطري ديال ان فارياتور. سا بو سو فير تري فاسيلمون غير بان ان او اس بي 8266. قلنا داك الميكرو كونترولور اللي فيه الوي في انتغري كيدير ميم با 150 درهم. يمكن لك تكونيكتيه للوي في ديالك ديال الدار، ويمكن لك عنده دي سورتي نيميريك ديالو تكونيكتيهم مع الفارياتور ديالك، ودير ديفلوبي واحد لا باج ويب مثلا في فاير بيز اللي كتكوموندي منها هاد لو اس بي ديالك، لان في البروغرام ديالو كدير له نتايا لي زو ار اللي غيجيوهم منه لي كوموند، وكتولي كتدخل لهذيك لاباج ويب وتخدم الفارياتور ديالك ولا تحبسو فاسيلمون. راه الا قلبتو على هذا الشيء سور انترنت مثلا الكونترول دان ريلي ا ديستانس اون يوتيليز 82 66 غتلقاو انورميمون دو دوكيومونطاسيون. وكاين بزاف ديال لي بلاتفورم غراتويت اللي كيمكن لهم دير بهم هذا لو جونر دو فونكسيوناليتي. حنا خدمنا على شي حوايج بحال هكا. الا نهضروا على لينيرجي سولار، خدمنا على دي سوليسيون بازي على اردوينو بور لو مونيتورينغ ديال لينيرجي جينيري بار شاك بانو فوتوفولتايك في اون انستالاسيون. كيكون عنده واحد البواتي صغير فيه ان كارت اس بي 32، فيه ان موديل دو ميزور دو كورون، ان موديل دو ميزور دو لا تونسيون. il se connecte par Bluetooth ولا par Wi-Fi في التليفون، وكيجي يحفظ لي دوني ديال الكورون، لا طونسيون، لا بويسونس ولينيرجي جينيري بار هذاك لو بانو لو لون لا جورني كامله. يعني تقدر تعرف دير مثلا انت واحد ديفيرون بانو، غدير ليتود مثلا على ليفي ديال لا سالتي او لا بوسيير سور لا برودكسيون. يمكن لك دير ان بواتي بور شاك بانو ودير ديفيرون دوغري دو سالتي ولا دو بوسيير سور هذوك لي بانو، تشوف ليفي سور لينيرجي بالنسبه لشاكا ولا لانكلينيزون ولا لورينتاسيون. دونك ان بوتي بواتي qui ne coûte rien du tout يمكن لك
تكوليكتي به لي دوني ديال اون انستالاسيون فوتوفولتايك باش دير عليها ليتود. شكرا السي عمر على هذا الشرح ديالك بلي ديتاي. قلتي واحد النقطة سورتو في لي كونترول ديال لي فارياتور ديال فيتاس دو طون باساج. جو هاد النقطة غادي تكون كتهم بزاف ديال لي زانستالاتور. فاش هضرتي على اننا نكونيكتيو هذيك لونيتي نكونيكتيوها لي فارياتور، ما فهمتش مزيان كيفاش داك لا كونيكسيون كيفاش غادي تكون. واش زعما كونيكسيون لي سامبل في لا بارتي كوموند ولا شنو؟ الا تشرح لينا شويه في هاد لا بارتي. فوالا انا لا سوليسيون كومون جو ليماجين ولا يمكن لها دار في لا بارتي كوموند. هذاك اون فوا بغيتي انت دير لاكسيونمون لا ميزون مارش ولا ميزون لاغي ديال لو فارياتور ديالك تولي دار ا ديستانس، ماشي بهذاك لو بوطون اللي كنديرو حنايا في الكوفري على برا. هذاك لو بوطون نيت اللي كيكون في الكوفري على برا كنديرو به مارش اري اليمينيه، وغادي ديرو هذوك لي دو فيل غادي ديرهم كونيكتي مع واحد لو رولي، ان موديول رولي ديال اردوينو راه داير يواجد كيتباع داير 25 درهم 30 درهم ياك. بقات هذاك لو رولي اللي غيدير لنا هذاك لو كونتاكت ما بين لي دو فيل اللي في الاصل كان كيديروا هذاك لو بوطون ميزون مارش ميزون ناري باش غادي ناكسيونيوه. هنا عطيتكم ليكزومبل لو موان شير لو بلو سامبل ديال هذاك الاو اس بي 8266. واحد لو ميكرو كونترولور صغيور كتشريه كتكونيكتيه مع البي سي باليو اس بي كتبروغراميه. شنو كدير ليه نتايا في البروغرام؟ غادي دير ليه انه منين كتجيك لا كوموند تيل من واحد لو سيرفر اللي معروف اللي انت غادي تكونفيغوريه من بعد، فيها مثلا ام لو كاركتير ام غادي تخدم، غادي تاكسيوني هذاك لو رولي، غادي تعطيه 5 فولت غادي تاكسيونا لو رولي، غادي تلاقاو هذوك جوج سلوكات اللي في لابارتي كوموند ديال الفارياتور غادي ديماري لا بومب. الا صيفط لك مثلا لو كاركتير ا غادي دير اري، غادي ديزاكسيوني هذاك لو رولي، غادي يفرق هذوك جوج سلوكات اللي كاينين في لابارتي كوموند وغادي عندك مثلا ان فارياتور اللي بغيتي تخلي فيه هذاك لو بوطون ميزون مارش ميزون ناري خدام، ولكن تزيد عليه هذا لو سيستيم حتى هو دو بلس، ديرو في لابارتي فلوتور. الا ما خدامش انت بالفلوتور استغل هذيك لونطري ديال الفلوتور اللي هي تكونيكتيها مع هاد لو رولي. ولي فارياتور على حساب لي مارك راه كاين اللي عندهم في لابارتي كوموند بليزيور اونطري اللي بيهم يمكن لك تكوموندي لا ميزون مارش ولا ميزون ناري من غير الفلوتور ومن غير هذيك لابارتي اللي كتكون كونيكتي مع لو بوطون دو ميزون مارش ميزون ناري. الوغ هذاك لو اس بي 8266 اللي خلينا في ليكزومبل كيفاش غادي نبروغراميوه، غادي كاين دي زيكزومبل اللي ديجا دي بروغرام واجدين اون لونغاج سي. شنو كتموديفي فيه نتايا؟ كتموديفي فيه غير لا بارتي سيرفر، يعني انت غتجيك لا كوموند منين؟ غتجيك من هذيك فاير بيز اللي هضرنا عليه. هذاك فاير بيز انت فاش كتدخل ليه كتكري فيه ان كونت افيك ان نون دوتيليزاتور اي ان مو دو باس ياك، كيعطيوك واحد لاكلي. هذيك لاكلي هي اللي كديرها في البروغرام ديالك، يعني كيولي عارف هذاك لو اس بي هاد لا كوموند غتجيني من لو سيرفر تيل، عارف اليو ار ال ديالو افيك لاكلي تيل. دونك نتايا ملي غادي تكون جالس في الدار وبغيتي تخدم لا بومب ديالك، غادي تدخل الفاير بيز، غادي تدخل لهذاك الكانال ديالك اللي روليتي مع داك لو اس بي 8266 وغادي تبدل واحد لا فالور اللي نورمالمون كانت فيها ا، غادي تردها ام، غادي تفاليدي. السيرفر غيصيفط هذيك لا كوموند بار انترنت، غادي توصل لهذاك لو اس بي 8266 اللي هو ديجا رولي مع الوي في ديال الدار، وغادي يدير لاكسيون انه يخدم لا بومب ديالك. الا ما عندكش ويفي كاين دي موديول جي اس ام جي بي ار اس، ماشي بالضروره يكون عندك ويفي في ديك البلاصه باش تقدر تخدم هاد لا فونكسيوناليتي. ان موديول جي اس ام جي بي ار اس غدير فيه اون كارت سيم غتشارجيها بواحد 20 درهم ديال الكونيكسيون، وغادي يولي يمكن له تكونيكتا بها الانترنت وتصيفط له لي كوموند فوق ما بغيتي ومنين ما بغيتي. ميرسي بوكو السي عمر على هذا التوضيح في هذه النقطة. يوني اوتر كيستيون هاد الشيء اللي واصلينو لي سيستم امباركي
actuellement واش كنستعملوه في لي بروجي ديال لي زينيرجي رونوفلابل actuellement au Maroc. يعني واش لي انستالاتور واش لي كليون كياخذوا en considération هاد لا تكنولوجي واش كيستعملوها فريمون الناس وسورتو هاد الكونترول ا ديستانس ديال لي انستالاسيون واش كنلقاوها اكطوالمون سور لو مارشي واش لي انستالاتور كيديروها ولا سي كومبليكي ولا شنو الا عندك شي فكره. هذه لا كيستيون ديال الاستاذه سلمى. مرحبا. الور دابا اللي كاين هو انه لي زانستالاتور الاغلبيه ديالهم كيستغلوا داكشي اللي انتغري في لي زاباري. الا راه هو خدام ان اوندولور اللي فيه لا كونيكتيفيتي، راه غادي اكتيفي فيه لو كونت ديالو، غادي يكونيكتيه للانترنت، وغادي يعطي الكليون لراسو لو موان انه يفيزواليزي لي دوني دو برودكسيون ديال داك لوندولور. علاش؟ في مصلحه الانستالاتور ديجا، لان الا اون كا دو بان ولا اون كا دو بروبليم ça lui évite le déplacement اللي ماشي نيسيسير للانستالاسيون باش يعرف المشكل مناش. كيعاونوا انه يدياغنوستيكي البروبليم ا ديستانس. لو كليون بالنسبه ليه حتى هو سي انتريسون باش كيعرف هاد الانفستيسمون اللي دار واش سا برودوي سوفيزامون دينيرجي، واش هذيك الانرجي كافيه، واش راه كيرد فلوسه ولا غيضيعهم. دونك حتى لو كليون راه يليكزيج انه يكون عنده هاد لا مان سور لا فيزواليزاسيون ديال لي دوني. ولكن دابا لحد الان كنهضروا على سكي انتغري في لي زوندولور، في لو كا ديال لي زوندولور راكوردي او ريزو سورتو. في لو كا ديال لي فارياتور ديال البومباج سولير اللي كاين دابا في المارشي ماروكان، كاين دو سوليوشن. كاين ناس كيبريكوليو دي سوليوشن بازي على هادشي اللي هضرنا عليه، على جي اس ام جي بي ار اس، باش تاكسيوني ان رولي ا ديستونس بار ميساج. يعني بالضبط لا سوليوشن اللي كاينه دابا في المارشي في المغرب اللي دايره، كتصيفط اس ام اس لواحد النمره ديالك اللي كاينه في ان بواتي الكترونيك رولي مع الفارياتور، ديكلونشي به لا بومب ولا تحبسها. واللي بدا كيدخل دابا جديد للمارشي، راه من بعد ان شاء الله يمكن السي جواد يستضيف السي بوجمعه ويهضر خصيصا على هذه القضيه هذه لان عنده اكسبيريونس فيها. هما دي فارياتور اللي عندهم لا بوسيبيليتي دير فيهم اون كارت جي بي ار اس، كيمكن لك تصيفط بها لي دوني ديالك للسيرفر وتتحكم في الفارياتور ا ديستانس. هاد لاكارت الميم غاليه وصعيبه بزاف في الكونفيغوراسيون ديالها. ماشي بحال لي زوندولور راكوردي او ريزو كتكونيكت عليه من البيسي بكابل ار جي 45 تكونفيغوريه في 5 دقائق وها هو كونيكتي. لا، بالنسبه لي فارياتور ils sont difficiles في لا كونفيغوراسيون ديالهم، لان الا عقلتوا في الديبي ديال الفيديو قلت لكم بان لي فارياتور راه ماشي دي سيستيم ميكرو بروسيسور، ماشي دي ميكرو كونترولور، راهم دي زوتومات. ولي زوتومات صعاب بزاف في البارامتراج ديالهم وفي لا بروغراماسيون ديالهم. الوغ كيخص دي زيكيبمون سبيسيو باش تكونفيغوري هذيك لاكارت وباش تروليها مع الفارياتور ديالك. ولكن هذه القضيه اون فوا كيديرها ان انستالاتور لي اكسبيريمونتي ما كتبقاش مشكل. بالنسبه لليوتيليزاتور راك تولي غير اون انترفاس كيدخل ليها وكيشوف كيتحكم في الفارياتور ديالو ويشوف لي دوني. ولكن بالنسبه للانستالاتور معقده. بالنسبه لي زانستالاتور اللي يعني كيشوفونا، اللي ننصحهم هو انه يدخلوا لهذا لو مون ديال لي سيستيم امباركي والانترنت دي زوبجي. علاش؟ لان لي زاباراي اللي غادي يجيو من بعد سون دي زاباراي بلو كومبليكي كو هادشي اللي كنلقاو دابا. يعني كوميم خص يكون عندك دي نوسيون على لي بروتوكول دو كومونيكاسيون اللي كنستعملوا في لي سيستيم امباركي وفي الانترنت دي زوبجي، لي موين دو كونفيرسيون دو بروتوكول. دابا كتلقى مثلا جبتي ان فارياتور غير باش تكون باش تريليه مع البيسي وتكونفيغوريه، كيخصك دي كابل سبيسيو. يمكن داك البروتوكول ماشي كومباتيبل مع سيستم ديكسبلواتاسيون ديالك، خصك تانستالي لي درايفر نيسيسير. يعني ولات تخلطات في هذا الموند ديال الانرجي سولير، تخلطات الانفورماتيك مع لي سيستيم مباركي مع الانترنت دو زوبجي. بزاف ديال لي ديسيبلين ولاو داخلين في لو موند ديال الانرجي سولير. Merci beaucoup, Aspect Omar. Il y a une autre question d'Elsie Soufiane. Comment on va justifier l'utilisation de la carte Arduino dans des applications industrielles? يعني ce n'est pas nécessaire de la justifier. Ça se justifie de soi-même.
Déjà في l'industrie دابا l'Arduino il est utilisé partout. غير في هاد لا كريز اللي كاينه دابا ديال الكوفيد 19 كاين دي زونيفرسيتي اللي الطلبه فيهم صاوبوا دي ستيريليزاتور ديال اليدين اللي بازي على اردوينو. كتجي داخل غير كتمد يديك اوتوماتيكمون كيخوي لك هذاك الالكول في يدك بان ديتيكتور انفراروج ان اردوينو ان موتور صغيور اللي كي اكسيوني هذيك لا بوتاي ديال الالكول انها تخوي لك الالكول في يدك. في لو موند ديال الاندستري الا هضرنا على اردوينو مي غنشريو لا كارت اردوينو باغ اكزومبل، غادي نلقاو فيها ان ميكرو كونترولور اتمل، واحد لاكارت زرقاء فيها دي كومبوزون الكترونيك، ان ريغولاتور دو شارج، ان سيركوي دو كونفرسيون من اليو اس بي للتي تي ال، و دي ريزيستانس دي كوندونساتور انسي دو سويت. حتى حاجه في هاد لاكارت اللي شرينا ما ديال اردوينو. لو ميكرو كونترولور لوي ميم سي ان ميكرو كونترولور اللي مصوبه اتمل ديال لا مارك ميكروشيب. هاد اتمل هي اللي يوتيليزي في الاندستري بزاف، يعني من لي زاني 90. يعني فاش كنقولوا واش نخدموا اردوينو في الاندستري، اردوينو راه خدام في الاندستري. الا كنهضروا على الميكرو كنترولر اسمان راه خدام. وهذيك لا كارت الزرقاء هذيك راه سون كارت اوبن سورس، اي واحد يمكن له تيليشارجي الشيما ديالها. اردوينو ديجا طالقاها اوبن سورس ويصاوبها لراسو. حنا فاش كنشريوها في المغرب راه ديال الشينوا 100% صاوبه في لاشين، يعني ما عندها علاقه بلا سوسيتي اردوينو. دونك علاش اردوينو il est avantageux par rapport d'autres microcontrôleurs؟ لانه كاينه لا دوكيومونطاسيون عليه بزاف في انترنت. il est open source. لو لوجيسيال اللي كتخدم به اللي هو اردوينو اي دي او لوي اوسي il est open source، ما كتحتاجش تيليشارجيه وتكراكيه وتخدم به ايليغال، لا بالعكس سي غراتوي، كتيليشارجيه ليغالمون، كيجيوه لي ميزاجور دائما. دونك il vaut mieux utiliser Arduino تخدم dans un cadre légal que d'utiliser un autre microcontrôleur وتخدم un logiciel propriétaire مكراكي في un cadre illégal. D'accord, شكرا يا عمر. Pour هاد لا كيستيون ديال السي محمد، هضر على لي سيستيم. انا نحاول نديفلوبي لا كيستيون ديالو شويه. في les installations actuellement raccordées au réseau au Maroc, on n'a pas le droit d'injecter le surplus, ce qui fait on n'a que des installations à autoconsommation. Ça veut dire on ne va pas produire le surplus. Dès que des installations à autoconsommation, on a des installations avec limiteur d'injection. Alors, فين غادي نلقاو في هاد لي سيستيم افيك ليميتاسيون دانجيكسيون؟ فين غنلقاو لي سيستيم امباركي اي كومون سا مارش؟ كيفاش كنديروا هاد ليميتاسيون دانجيكسيون غراس هاد لي سيستيم امباركي السي عمر؟ ميرسي سي مولود على هاد لا كيسيون، حيت كنت داير في بالي نهضر على لي سيستيم ليميتاسيون دانجيكسيون، ولكن كثروا لي الافكار بزاف في الراس ونسيتهم. حيت فريمون كيبان فيهم لانتيري ديال لوتيليزاسيون ديال لي سيستيم امباركي في هاد الدومين ديال الانرجي سولير. علاش؟ حيت هذاك السمارت ميتر اللي هو ليليمون برينسيبال كون يوتيليز في لا ليميتاسيون دانجيكسيون، هو سي ان سيستيم امباركي سامبل بازي على ان ميكرو كونترولور. اللي بغيت نقول هو ان هذاك السمارت ميتر يمكن لك تصاوبو لراسك، غير هو خاصك تعرف شنو هو هذاك لوندولور اللي غادي تليميتي ليه لانجيكسيون، لو بروتوكول دو كومونيكاسيون ديالو باش خدام شنو هو، شنو خاصك لي دوني اللي خاصك تصيفط ليه. كل مارك نورمالمون راه كتكون بوبليا لي ديتاي تكنيك ديال لو بروتوكول دو كومونيكاسيون ديالها. Comment communiquer avec l'onduleur pour agir sur la puissance générée par l'onduleur. Smart meter شنو كيدير؟ Smart meter كيميزوري la tension ou le courant اللي غاديين لا شارج ياك، ولا طونسيون و لو كورون اللي خارجين من لوندولور. هذه سي اون انفورماسيون اللي كيعطيها لوندولور للسمارت ميتر، ما محتاجش يميزوريها. دونك هو يكومبار لي دو، كيشوف شحال غادي لا شارج ديال شحال طالبه لا شارج ديال لا بويسونس، وشحال لوندولور كي برودوي ديال لا بويسونس.
دونك اون فوا كديباسي لا بويسونس ديال لوندولور داكشي اللي طالبه لا شارج، هو كيصيفط له دي ترام، واحد لي سينيو دو دوني انفورماتيك بلو بروتوكول ار اس 80 ار اس 485 ولا ار اس 232، سا ديبون على حساب لا مارك ديال لوندولور. ليسونسيال سي كو كيقول ليه غادي طيح لا بويسونس ديالك بتال بورسونتاج، وكيبقى كيدير مع هاد العمليه هادي اون طون ريال. يعني اون طون ريال السمارت ميتر ديالك حاضي لا شارج وحاضي لوندولور كيقول ليه شنو كيدير. واش يمكننا نصاوبو ان سمارت ميتر ديالنا؟ بيان سور يمكننا نصاوبوه بازي على باغ اكزومبل اردوينو لو بلو سامبل لي ميكرو كونترولور، ودير ليه ان موديول ديال الميزور ديال لا طونسيون بالنسبه لي اون سول فاس او لا 3 فاس، سا ديبون دو لانستالاسيون ديالك، ودير ليه دي موديول ديال الميزور ديال الكورون. راه كاين دي بانس ديال الميزور ديال الكورون التيرناتيف نون انتروزيف، كاع يمكن لك دوزو على الكابل بلا ما تقطعو، وكيتروليو مع لا كارت اردوينو. ها انت ولات عندك لانفورماسيون على لا شارج كومبيان يكونسوم. كتزيد ليه لا كومونيكاسيون ديجا، la communication I2C ou la communication SPI ou بزاف ديال لي بروتوكول دو كومونيكاسيون راهم ديجا انتيغري في لا كارت اردوينو. يعني انت ملي كتبغي تليه مع ان نودولور، راه عندك غير دو فيل دو كومونيكاسيون ديال الداتا كيكون الا والبي، ياك غير كدير اون انترفاس دو كونفرسيون ديال لي طونسيون، حيت لي زوندولور كيخدموا بدي طونسيون كبار بالنسبه للكومونيكاسيون. مثلا كيخدموا ب 13 فولت او 10 فولت في الكومونيكاسيون، الوغ كو اردوينو كيخدم غير ب 5 فولت. دونك كاين دي كارت صغيورين كيتزادوا الاردوينو بور لا كونفرسيون ديال لي نيفو لوجيك، داكور. دونك يمكن لك نتايا تكوموندي هذاك لوندولور ديالك بور كيل سوي لا كونسوماسيون ديال لا شارج اون طون ريال. هادشي الا بغينا ليكزومبل تيبيك عليه هو السولار لوغ. السولار لوغ واحد لاباري اللي ما عندوش علاقه بلا مارك ديال لوندولور، كيخدم مع اغلبيه ديال لي زوندولور اللي كاينين في المارشي. هذيك لا سوسيتي شنو داروا؟ صابوا واحد لاباري اللي فريمون سوفيستيكي، ماشي غادي نقولوا غير ان سامبل ميكرو كونترولور، سي ان سيستيم ميكرو بروسيسور فيه ان بتي سيستيم ديكسبلواتاسيون ديالو، نقولوا داير بحال شي تليفون هذاك. شنو لو رول ديالو؟ عنده دي كونتور نيميريك اللي كومباتيبل معاه، كيتبرونشا معاهم في المونوفازي وفي التريفازي، هو ولا عارف لا شارج شنو واقع فيها، وعنده دي سورتي اللي كيكومونيكيو بهم مع لي زوندولور. عنده لي سورتي اللي كيكومونيكي بهم مع لي زوندولور بالار جي 45 بالار اس 485 بالار اس 232، يعني كاع لي بروتوكول دو كومونيكاسيون اللي كاينين في المارشي هو راه فيه انتيغري. كتمشي كتقلب في الداتا شيت ديال السولار لوغ، بغيت نخدموا مع لا مارك تال، كيقول لك ها كيفاش غادي تبرونشيه مع هذاك لوندولور، ها لو نومبر دو فيل اللي خاصينك، ها فين تبرونشيهم، ها كيفاش تكونفيغوريه. هاد الناس يل سو سون في فورتون افيك هاد الفكره هادي ديال انهم يصاوبوا واحد سمارت ميتر اللي كومباتيبل مع كاع لي زوندولور. دايور دابا في المغرب بزاف الناس كانوا خدامين بدي زوندولور قدام، كان ما عندهمش مشكل حيت لي كونتور ما كانوش كيدوروا بالعكس، ولكن دابا ولاو كيبدلوا لهم لي كونتور، كيديروا دي كونتور نيميريك، غتولي تحسب عليهم لانجيكسيون. دونك ولاو اوبليجي يليميتيو لانجيكسيون ديال لي زوندولور ديالهم. فين هما لي سمارت ميتر ديالهم؟ ما كاينينش في المارشي. شنو اللي كومباتيبل معاهم؟ هو السولار لوغ. دونك il est اوبليجي يمشي يشري السولار لوغ اللي كيكوت شير، باسكو n'a pas le choix. il est obligé انه يليميتي لانجيكسيون، سينون لو سوربلوس دينيرجي برودويت غادي كيتحسب عليه. فوالا. شكرا على التوضيح السي عمر، حيت بزاف ديال لي زانستالاتور عندهم مشكل في الفهم ديال هاد ليميتاسيون دانجيكسيون. يعني بو ريزومي اننا ماشي كنحبسوا الضوء انه ما يمشيش ما يرجعش على الريزو، وانما ما كنبرودويوش في الاصل. يعني لوندولور كيليميتي لا بويسونس ديالو بيان سور غراس هاد لو كونتاج ديال لا بويسونس ديالنا، لا بويسونس كونسومي. وعندنا واحد جوج لي كيستيون هنا، سيمو أهلوش مع سي سفيان دانون. قال لك كاينين دون سيغتان فارياتور دو فيتيس كيجينيريو دي سينيون الكترومagnétiques
كيجان لي كارت الكترونيك. يعني الا عندك شي ميكرو كونترولور حدا شي فارياتور، واش هذيك لي سينيوم ما كيأثروش على دوك لي كارت؟ شنو هو الحل؟ واش كاع لي فارياتور فيهم هذه القضيه السي عمر، ولا سي ديبون لا كاليتي، ولا شنو بان لك في هذه القضيه؟ هو سيفر. هو في لو كا ديال لي فارياتور كيكونوا بزاف ديال لي بيرتورباسيون وبزاف ديال لي زارمونيك. كوم سوليوشن ديجا، لانه كاين دي زاباراي اللي هما كيكوت شير، دي مارك كيكوت شير، اللي كيكون يعني لو كونستركتور خدم على لا كاليتي ديال لي كومبوزون الكترونيك اللي انتغرا في داك الفارياتور باش يليميني ديجا هاد لو بروبليم على سورس ما يكونش. ولي فارياتور دو موين غام و دو باس غام كتلقى فيهم هاد المشاكل. بغيتي دير ان ميكرو كونترولور مع لو فارياتور ديالك وتيفيتي هاد لي بروبليم، خصك دير ليه اون اليمونطاسيون سيباري. حيت الا اليمونتيتيه بلي طونسيون اللي خارجين من الفارياتور اوتوماتيكمون غطيح في هذا المشكل، و سي ديفيسيل دو لو كوريجي. يعني هو نورمالمون لو موين دو فلتراج ديال لو سينيال داليمونطاسيون ديال باغ اكزومبل ان ميكرو كونترولور ولا اون كارت الكترونيك كيلكونك، هو كدير دي كوندونساتور دو فلتراج اللي عندهم ديفيرونت فالور ما بين البوزيتيف والنيجاتيف باش كي يليمينيو هذوك لي بيرتورباسيون. ولكن الا كان لو سينيال فريمون مخربق بزاف، il vaut mieux ان هذاك لو ميكرو كونترولور دير له اليمونطاسيون ديالو كاع سيباري بوحدو. دير ليه واحد اون بتيت باتري ليثيوم او لا باور بانك كاع لو بلو سامبل، ودير ليه واحد البانو فوتوفولتايك صغير مثلا غير ديال الديوات اللي غادي يبقى يشارجي داك الباور بانك. وراه هو خدام دون فاسون سيباري، يعني اللي كيجمعوا مع لو فارياتور غير لي les fils de communication. Donc les fils de communication, il y a des moyens à base de condensateur pour filtrer le signal ديالهم. او لا في لو بير دي كا الا عندك داك يعني ميم لي كوندونساتور ديال الفلتراج ما قداوش، راه كدير دي زوبتو كليبتور. يعني كيكونوا واحد لي كومبوزون الكترونيك de séparation entre deux circuits qui communiquent entre eux. فواحد لو كوتي فيه اون ليد، هو سي ان سيركوي انتغري كحل صغير، ما كيبان لك والو انت شنو فيه داخل، ولكن هو ان انتيريور فيه اون ليد وفيه ان فوتو ترانزستور. يعني دي دوني اللي كيصيفط مثلا الفارياتور كيوليو سو فورم دو لوميير وكيقراهم لو فوتو ترانزستور، عاد كيدوزو للميكرو كونترول. يعني كاينه اون سيباراسيون ما بين لي دو، وكديرها في لي دو سونس، في ليميسيون وفي لا ريسبسيون، كيتسماو لي زوبتو كليبتور. دونك اون فوا كدير هاد لا سوليسيون هادي، يعني ايزوليتي كاريمون لي ميكرو كونترولور ديالك على الفارياتور، كسا سوا في لابارتي كومونيكاسيون ولا في لابارتي اليمونطاسيون، ما بقاش عندك مشكل ديال لي بيرتورباسيون الكترومagnétique نهائيا. شكرا السي عمر. كاين معنا سيمون احلوش، طلب قبيله باش يدير اون انترفونسيون معنا. مرحبا خويا، انا واحد شويه نصيفط لك لو ليان، الا عندك شي انترفونسيون بغيتي تشاركها معنا مرحبا. يا نوتر كيستيون سي عمر. واش actuellement في المغرب mes clients ils suivront leur production en internet ou c'est pas le cas؟ يعني واش الناس عندهم لاكسي لدي زابليكاسيون باش pour le suivi ديال لا برودكسيون ديال لي انستالاسيون فوتوفولتايك ديالهم دابا في المغرب السي عمر؟ وي، اغلبيه ديال لي كليون كيبغيو انه يكون عندهم لاكسي ديال لا سوبرفيزيون ديال لي دوني دو لانستالاسيون فوتوفولتايك ديالهم. الا هضرنا على لي بارتيكولي، حيت دابا المشكل اللي كاين هو انه لوندولور ملي كتجي تشوفو راه كتلقاه واحد لاباري بارفوا ما فيهش افيشور كاع. كاين دي مارك اللي ما فيهمش ميم با افيشور، ما كتعرفش حتى لا بويسونس جينيري شحال. يعني الا ما عندكش ان موين داكسيدي ا ديستانس لي دوني ديالو، ما يمكنلكش تعرف واش خدام ولا واش كيبرودوي سوفيزامون ولا لا. دونك
اغلبيه ديال لي كليون كيقول لك انا خصني ان موين باش نشوف هاد الشيء كومبيان سا جينير، واش كافي لا كونسوماسيون ديالي واش ما كافيش. دونك وي لا ريبونس سي وي. دونك اغلبيه كيبغيو هاد لي دوني هادو، سورتو لي زاندستريال. علاش؟ لان الاندستريال انت اون طون كانستالاتور في الاول كتقول ليه عطيني لو بوزوان اللي عندك، انا غادي نقاد لك ان سوليسيون غالبا راكوردي او ريزو لان هي اللي رونطابل فينونسيرمون. غادي نقاد لك واحد لا سوليسيون راكوردي او ريزو اللي غادي تنقص لي قدام لا فاكتور شهريا. هو باش يعرف بان هذيك لا سوليسيون اللي صاوبتي ليه نتايا وانستاليتيها ليه اسكيل مارش بيان او با، راه il est obligé انه يكون عنده هذوك لي دوني اللي كيصيفطهم لوندولور سور لا برودكسيون جورناليير مونسيوال اي انويل، لانه بهم غادي يعرف واش ايفيكتيفمون هذيك لا ستاسيون فوتوفولتايك ديالو il جينير هذاك لا كونتيتي دينيرجي اللي تونجاجيتي معاه انت فيها في لو دوفي. انت كتقول لي غادي ندير لك مثلا 100 بانو، غادي يعطيوك جو سي با غيعطيوك واحد 1500 كيلو وات اور بار موا. خصو يشوف هاد الشيء يعني نوار سور بلون باش يعرف واش فلوسو فريمون غيستافد منهم ولا غير ضيعهم. سورتو انه غير ملي كتوريهم ليه المره الاولى هادوك لي دوني راه ما يمكنش يتخلى عليهم. كتوريه بان عنده اون انترفاس غرافيك اش تي ام ال فيها لا برودكسيون انستونطاني ديال لا بويسونس ديال الانستالاسيون فوتوفولتايك، فيها لا كورب ديال لا بويسونس كي كومون il évalue en fonction ديال لا جورني، فيها لي ستاتيستيك ديال لو موا كامل، شحال عطات من كيلوات اور شاك جور دورون لو موا annuellement, le nombre de kilowattheures, le nombre, le montant en dirham. كاين des onduleurs ويعني des marques d'onduleurs اللي كيمكن لهم تفيزواليزي فيهم حتى لا برودكسيون يعني اون ديرام ديال الانرجي. ملي كتوريه انت هاد لي دوني هادو راه ما يمكنش يتخلى عليهم من بعد يقول لا صافي ما عنديش الغرض ما ندير والو. ضروري غادي يدخل ويشوف ليفولوسيون ديال لا برودكسيون ديالو كومون il évolue، واش محتاج يزيد يكبر الانستالاسيون ديالو واش كافيه. وانت بالنسبه ليك كانستالاتور واخا هو ما يبغيش يديرها، انت من الاحسن ليك ديرها. عندك اون انستالاسيون، انت مثلا انستالاتور في بحال جواد في الرشيديه، وعندك واحد كليان خدمتي معاه في كازا، بغيتي تعرف غير لوندولور ديالو واش خدام ولا ما خدامش، كاع يطلق قال لك راه شاعله فيه واحد البوله حمراء ما عرفتوش واش خدام ولا ما خدامش. حسب انت شحال ديال الفلوس غادي تخسر باش ديبلاصا من الرشيديه حتى لكازا باش تشوف اوندولور واش خدام ولا ما خدامش. الوغ كو هذيك لا سوليسيون راه ديجا الى انتيغري في لوندولور، انت ما غتخسر غير تكونيكتيه للانترنت وتولي انستالي لابليكاسيون في التليفون ديالك كتسوبرفيزي بها هذاك لوندولور، كتدخل كتعرف شنو المشكل اللي فيه لو كود ديرور، تعرف واش اون بان واش خدام ولا با. حنا مع دي كليون شنو كنديرو؟ كنلقاو مثلا اوزين جات في واحد البلاصه ما فيهاش لا كونيكسيون واي فاي، ما فيهاش الفيل، كنديرو ان روتور 3 جي ولا 4 جي اللي كيطلق لا كونيكسيون واي فاي، كنشريوه يعني زايد من عندنا، لا ما كنحسبوهش على الكليان. ان روتور كدير فيه كارت 3 جي ولا 4 جي وكتولي كتشارجيها واخا غير ب 20 درهم للشهر راه كافيه، حيت ما كيصيفطش هو بزاف ديال لي دوني. وكيولي لوندولور ديالك مكونيكتي مع الوي في ديالها اللي كطالقه هذيك لاكارت بوين داكسي، وحنايا عندنا لاكسي اننا نشوفوا هذيك الانستالاسيون لا برودكسيون ديالها كي دايره. سي ديجا بينيفيك بور مو انا بعدا اون طون كانستالاتور، ما كيهمنيش الكليان واش بغاها ولا ما بغاهاش، ولكن انا بها كنشوف لي ميساج ديرور ولوندولور كومون يفونكسيون. شكرا السي عمر على هاد لا ريبونس ديالك. سي سفيان مازال شاد في هذيك لا كيستيون ديالو ديال لي بيرتورباسيون اللي كيديروا لينا لي فارياتور. دونك قلتي انت ان لا سوليوشن يعني اننا نسيباريو لاليمونطاسيون. داكوغ. C'est Sophia, la question dialo, la côté CEM est compatible électromagnétique.
la compatibilité électromagnétique. Est-ce qu'on est obligé de mettre un microcontrôleur dans un boîtier isolé? وي اسمح لي السي سفيان، حيت هاد القضيه يعني كنت غنقولها ولكن مشات لي من بالي. هو لاكاج دو فاراداي ضروريه. حنا خدمنا ميم با ماشي مع دي فارياتور، غير في لا روبوتيك، في دي روبو موبيل افيك دي ميكرو كونترولور. وكان عندنا ان فري بروبليم ديال لي بيرتورباسيون الكترومagnétique، سورتو فاش كتخدم دي ميكرو كونترولور اللي عيانين بحال لي بيك خايبين بزاف، ماشي بحال لي زاتميل ils sont moins sensibles les perturbations. دونك شنو هي اون كاج دو فاراداي؟ هو انا الميكرو كونترولور ديالك كديرو في ان بواتي اللي سو فورم ديال شبكه، اون كاج، وهذيك لاكاج كتكون ريليي لا ماس ديال لي ميكرو كونترولور. ça lui protège من لي زوند الكترومagnétiques، من لي perturbations الكترومagnétiques. هذه يعني سيت اون سوليسيون اللي تيستي حنا ميم كاع في دي سيركوي الكترونيك. كنا شنو كنديرو غير واحد البلاك ديال الالومنيوم على الظهر ديال الميكرو كونترولور، كنلصقوها، كتكون كبر منه في الحجم، مغطيه كامل، وكنريليوها مع لاماس صافي، باش ما كيبقاوش ياثروا عليه لي زوند الكترومagnétiques انفيرونون، لي بيرتورباسيون الكترومagnétiques. ولكن الاحسن الافضل هما هذوك لي كاج د فاراداي، بحال دابا في لي سيركوي الكترونيك ديال لي تيلي ولا هذا، كنحلهم كنلقاو واحد الكومبوزون الكترونيك محطوطه، ولا ميم في لي تليفون الا حليتي لا كارت مير ديالو كتلقى دي كومبوزون الكترونيك اللي محطوطه عليهم واحد الغلاف ديال لاسي. علاش؟ لان بور لو بروتيجي من لي بيرتورباسيون. اون كاج ماشي ميم با اون كاج، يعني كاع هذاك كيديرهم مسدود كاريمون ان بواتي ديال لاسي صغيور اللي مغلف محطوط فوق هذاك لو كومبوزون. وي سي اوبليغاتوار. Merci beaucoup, c'est Omar. Alors, donc, il est qu'on a là, de l'Internet des objets ou les systèmes embarqués. Il y a la part de l'industrie marocaine fait le marché. Où il y a des startups, des entreprises, les خدامين على des boîtiers, des solutions بحال هادو ولا لا ولا كل شيء يعني كاع لي سوليسيون كنجيبوهم كنامبورطيوهم كلي اون ما، يعني كنديرو حنا غير لا ميزون بلاس لا ميزون سيرفيس، ولا حنا عندنا اون فالور اجوتي ديالنا. واش كاينه شي حاجه لي كوميرسياليزي ولا باقيين غير في هذوك لي بروتوتيب ديال الاردوينو chaque fois كنقادو دي بروتوتيب صغار، ولا كاينه شي حاجه لي افونسي او نيفو ديال لو مارشي ماروكان؟ هو كما قلت في الاول ديجا لو مارشي ديال دي اي واي في المغرب الى ليميتي في لو كوتي بودجي. الفلوس اللي كيدور فيه قلال، يعني حتى الناس اللي كيانفيستيو فيه ما كيبغيوش يتونجاجاو فيه بزاف. علاش؟ لانه ما فيهش الفلوس، ما فيهش الربح بزاف. فين كنلقاو ليتيليتي ديالو دابا؟ كنلقاوها مثلا في هذا الدومين ديال لي زينيرجي. علاش؟ لان الدومين ديال لي زينيرجي المارشي ديالو فيه بوكو بلوس دارجون كو المارشي ديال دي اي واي. في الانرجي شنو اللي كاين هاد لي سوليوشن دابا ديال كونترول ديال لي بومب ا ديستانس. وي كاين دي سوليوشن ماروكان مصاوبين في المغرب، دي بواتي ما غاديش نقولوا دو كاليتي اندستريال بحال داكشي اللي كيجي من برا، ولكن كومام ils sont faits d'une façon élégante، مزيان خدام. عندك لا بوسيبيليتي انك تكوموندي الفارياتور ديالك ا ديستانس بار اس ام اس، دونك سي اكسبتابل. هذه سي لون دي فونكسيوناليتي اللي يعني كنلقاو فيها لي زاندستريال ماروكان كيستغلوا هاد الانترنت دي زوبجي لي سيستم امباركي في اون ابليكاسيون كوميرسيال. من غير هاد الشيء كنلقاو هادشي في لا ريشيرش، يعني لي لابوراتوار دو ريشيرش في لي زونيفرسيتي،
في لي انستيتيوشن اللي كيديروا لا ريشيرش، إليزان، ماسير، انسي دو سويت، كنلقاو يعني الناس كيخدموا على على لي سيستم امباركي والانترنت دي زوبجي ابليكي في بزاف ديال لي دومين. ولكن سبيسيالمون في الانرجي سولار اللي كتهمنا حنايا، وي راه كاين ميم دي شيرشور في المغرب اللي صاوبوا دي زوندولور، دي ميكرو اوندولور. ميكرو اوندولور هو الاوندولور اللي كيخدم مع ان سول بانو ولا مع جوج ثلاثه اربعه لي بانو سيباريم. يعني في اون انستالاسيون كبيره، او ليو ان دير ان سول اوندولور سنترال، كتجمع كل ان بانو ولا دو ان سول اوندولور انسي دو سويت، باش كتكون عندك واحد لوبتيميزاسيون ديال لو روندمون. كاين دي لابوراتوار دو ريشيرش في المغرب انا خدمت معاهم، اللي صاوبوا ان اوندولور ان ميكرو اوندولور 100% ماروكان. يعني لا كارت الكترونيك، لا بروغراماسيون ديالو، لو سيركوي ديالو كامل تصاوب في المغرب. بيان سور لي كومبوزون الكترونيك راهم امبورتي، حنا ما كنصنعوش لي كومبوزون الكترونيك في المغرب، ولكن ان ميكرو كوندولور تصاوب في المغرب. السي بي ال ديالو واحد لونيتي اللي كتكومونيكي معاه وكتاخذ من عنده لي دوني وكيوليو كونسلطابل بار انترنت، حتى هو تصاوب في المغرب. يعني حنا عندنا لو سافوار فير، ما كاينش مشكل ديال لو سافوار فير. ما كاينش مشكل ديال لا تكنولوجيا، ان هاد الناس فاش بغاو يصاوبوا هاد الميكرو اوندولور، ils ont trouvé les sociétés في المغرب اللي كيديروا البيك اند بليس وكيصاوبوا لي سيركوي الكترونيك. هما عندهم لي كومبيتونس انه يبروغراميو داكشي. وصلوا ليطاب مثلا ديال يصاوبوا له ان بواتي وينتيغريو فيه ديك لاكارت الكترونيك، وداكشي جاو لعندنا حنا لا سوسيتي هيليون، حنا اللي قادين لهم لو بواتي ولا ميزون بلاص ديال لو سيركوي فيه. يعني راه كاين لي كومبيتونس، ولكن كاين المشكل في لو كليون. لان اون فوا غضرب هاد التماره كامله، انت ديجا غتفيزي انك تصاوب ان برودوي دو بون كاليتي. ان برودوي دو بون كاليتي il va coûter cher، غادي يتقام غالي. فاش غادي تصاوبوا لو كليون المغربي ما غاديش يثيق في هذيك الميد ان موروكو. مي غادي تجيب ليه ان برودوي مكتوبه فيه ان ميد ان موروكو، ما غاديش يحملو، ما غاديش يبغي يشري، غادي يقول لك انا خصني جيرماني. واخا تجيب له غير الشينوا لاصقه فيه التيكيه جيرماني غادي يقبلو، ولكن ما يقبلكش ان برودوي اللي مصاوب في المغرب. يعني فوالا اكزاكتومون سي عمر. يعني باش اي مارشي لاندستري لوكال، لاندستري ماروكان باش ديفلوبا، خص الوعي بيان سور. خص كاع الناس يوعاو انه الا شرا شي حاجه اللي تصنعت في المغرب، راه كيشجع هذوك الناس باش يزيدوا يبدعوا. سي فغي يمكن تكون ناقصه شويه في الكاليتي، يمكن تكون زايده شويه في الثمن، ولكن ما حدنا كنعاونوا داكشي اللي كننتجو حنا، راه غادي نمشيو لقدام. سينو الا كنا كنرسخوا ديما ديك الثقافه ديال التبعيه، خصني نشري جيرمان، خصني نشري هادي، ما عمرنا غادي نزيدو لقدام. الوغ عندنا السيونس عنده واحد لانترفونسيون، نسمعوا السيونس شنو بغى يقول لنا. مرحبا بك السيونس، لك الكلمه. الو الو انا ما كنسمعش. راه حيت حنا ساكتين، راه ساكتين باش نسمعوا. صافي دابا عاد دابا سمعت. انا ما كيعطيني المدير الكلمه. السلام عليكم. شنو عندك شي كيستيون السيونس، ولا عندك شي اضافه؟ قدم لنا راسك بعدا عاد قول لنا شنو بغيتي. أه، السلام عليكم. دونك انا سميتو هذاك واحد الانجينيور اللي خدام في الالكترونيك، وهذا الشيء ديالكم فوالا. دونك سميتو هذاك تار الانتباه ديالي، وسمعت شنو كنتو كتقولوا. وغير او نيفو ديال لي كارت الكترونيك، لحقاش انا جو سوي ان بو لوان من الانرجي وجيني الكتريك، ولكن كوميم كانت عندي واحد الدرايه بهادشي ديال سيستيم الكتريك وكونفيرسيون دينيرجي.
مادام انني كندير لي كارت وكنخدم على لي كارت، هما ماشي دي كارت باس فريكونس ولا سميتو، هما دي كارت كي فونكسيون 4 جيجا الفوق. دونك وبانت لي هذيك لا كيسيون ديال لي بارازيت، enfin لونديلر كي بارازيتي لي سيركوي الكترونيك، سيركوي امباركي. والسيد اللي معاك سي الدكتور عمر الكدميري قال فريمون شي حاجه اللي هي معقوله. اللي انا بغيت نزيد هي غير دي ريغل اللي كيكونوا بارابور سي او ام اللي كان طرحها سي سفيان، على ان منين كتبغي دير ان كونسيبسيون دون كارت باش توظفها في داك سميتو، لان كنت انا درت دي كارت اللي خدموا في الميم انفيرونمون، في ميم مشاكل. اللي كدير باش تاخذ بعين الاعتبار ديالو هو داك لي في ديال السي او ام. عندك بحال قلتي عندك دي نورم ا ريسبكتي، عندك دي ريغل ا ريسبكتي، كيكونوا بزاف ديال لي ريغل كتحاول فوالا. بحال مثلا نعطيو غير مثال، هذيك لا بارتي واحد لا بارتي هي قصديره ولا شي حاجه ديال الالومنيوم اللي قال السي عمر كديرها تحت الميكرو كونترولور. هذيك تقد كاع دير غير دي فيا، يعني دي ترو في لا كارت كي سون ليي او بلان دو ماس اللي كيمكن لك كاع تيفيتي كاع داكشي. وسميتو هذاك وسي فغي لا بارتي ايزولاسيون ديال لا ليم ديالك كتكون اون ليم ايزولي باش كتكاع تحيد دوك لي بارازيت ما كيدوزوش، ما كتوليش انت مامبيتي مع لي بارازيت اللي كيجينيري السيستيم ديالك. انا كنهضر راه ما عنديش شي دايره كبيره بلي زونديلور وداكشي، ولكن كنهضر غير بارتي الكترونيك. و نيفو كارت انت ملي كتجي كدير او نيفو كارت كتخدم على ديفيرون بلان دو ماس، بلان داليم، بلان 1 2 وانت غادي. سا ديبون لا كارت ديالك واش 4 كوش 8 كوش وانت غادي. اللي كتحاول دير هو كتحاول باغ اكزومبل، واللي كيعرفها كلشي، على ان دي لي سينيو لوجيك 1 0 غير في ديك لا ترانزيسيون 1 0 الا كنتي كتخدم في دي فريكونس اللي هما شويه سميتو هذاك كي فون بلو رابيد، اللي كنعرفوا بحال مثلا في لي ميكرو كونترولور لي نيفو دو كوموند راه سوسون دي نيفو لوجيك ديال 1 0، ولا دي بروتوكول اللي هضر عليهم السي عمر RS 232 اي دو سي وداكشي كامل سميتو هذاك راه سوسون دي ترانزيسيون 1 0. ملي كتوقع ديك ترانزيسيون 1 0 راه سميتو هذاك يلاش دي بارازيت. دونك انت ديجا في لا كونسيبسيون ديالك راه غير في لا كارت ديالك راه كتحاول تيزولي لي بيست اليم من لي بيست. الا كان عندك دي سينيو انالوجيك، دي زاكيزيسيون انالوجيك، الا كانت عندك جو سي با سي ان سينيال تمبيراتور ولا ان تروك اللي غادي تريكوبيري، كتحاول تيزوليه في دون ان كوان دو لا كارت، والكوان الاخر كتحاول دير فيه لي سينيو ديالك لوجيك. هذا كوم سا بعدا هذا سي بحال قلتي واحد ليطاب الاولى كاع غير باش تيفيتي هادشي. عاد ديك الساعه كدوز لاليم ديالك الا غدير اون اليم ديكوباج ايزولي وسميتو هذاك باش كتيفيتي لي بارازيت ديال لاليم ولي بيرتورباسيون. عاد سميتو هذاك الا عندك بحال قلتي اون سورتي لوجيك دو كوموند كتحاول دير كما قال السي عمر دي فوتو ترانزيستور اللي كنعرفوهم على ان فوالا سا با سا ترانسمي دون سميتو هذاك دون مانيير زعما لوميير هكا وما كتمشيش معاها لا بيرتورباسيون. دونك فوالا هذه هي الانترفونسيون اللي عندي غير باش نفهم سميتو هذاك السي سفيان اللي كان هضر على هذه اللقطه هذه، لانني انا عندي شويه سميتو فيها. مي ابار القضيه ديال سميتو انا كانت عندي غير سؤال، لان كان عندي واحد صاحبي خدام في هذا المجال وكنت كنسول غير على في المغرب عندي دو كيسيون. واش كاينه لانجيكسيون في الريزو، يعني واش كاينه لا برودكسيون وكتانجيكتي في الريزو، وديك السويفي دو برودكسيون سور انترنيت راه جاوب عليها السي عمر. مي مازال عندي غير داك لا كيسيون ديال سميتو. مي لا بارتي الكترونيك هادشي هادي هي الانترفونسيون اللي عندي ما نقول فيها وفوالا هادشي اللي كاين.
شكرا السيونس على هذه المداخلة ديالك اللي قيمة وثمينة جدا. هذا هو لوبجيكتيف ديال هذا لو لايف ديالنا، سي لو بارطاج ديكسبيريونس ديال كاع الناس في كاع لي ديسيبلين، ماشي بالضروره في لينيرجي سولار، حيت اون فان كونت بويسك حنا في لا برودكسيون دو لينيرجي راه ديما كاينين بزاف ديال لي بوين كومان ما بين لي زوتر ديسيبلين. Alors, pour la situation actuellement de Maroc, on n'a pas le droit de faire des installations d'injection et réseau. C'est vrai qu'il y a une loi 1309 qui régit la production de l'électricité d'origine renouvelable au Maroc, ولكن il a exclu la basse tension. يعني c'est possible في la haute tension et la moyenne tension. خرجت واحد لا لوا في 2015 اللي عطات للناس لو دروا باش انجيكتيو، ولكن مازال كنتسناو لو ديكري دابليكاسيون، يعني باش تكون عندنا لا بوسيبيليتي اننا نانجيكتيو في لي ريزو. دونك اللي كاين اكتويلمون هما دي انستالاسيون ا اوتو كونسوماسيون سون راكوردي او ريزو مي ا اوتو كونسوماسيون، ما كنديروش لانجيكسيون. بيان سور المونيتورينغ ديال هاد لي انستالاسيون يمكن بيان سور يدار، لا بلوبار ديال لي انستالاسيون راه كيدار فيهم سوا بدي كارت اكسترن سوا des cartes les déjà intégrées في l'onduleur. Oui, c'est Omar. Après, أنا واحد الأخ سيمون أحلوش غيدير معنا شي انترفونسيون. شكرا السيونس، ميرسي بوكو أخويا على لو بارطاج ديالك. بقات لي 1% في لاباتري ديال التليفون، على داك الشيء كنت كنقول لك زعما باش نشكرك على هاد لانفيتاسيون ديجا بالدرجه الاولى، وكنشكروا المشاهدين يعني على لي كيسيون ديالهم اللي كانوا انتريسونت. حنا باش نختموا، باش يعني نختم انا، هو ما كرهناش ان المغرب يزيد يديفلوبا في هذا الدومين ديال لي سيستيم امباركي الانترنت دي زوبجي، وهذا الشيء غيديروه يعني الناس، طلبه، لي بروفيسيونيل، لي شيرشور، لي زونتربرونور، هما اللي غادي يزيدوا بهذا لي دومين في القدام، في لي دومين دابليكاسيون اللي محتاجينهم. اللي بغيت نقول هو ان هاد لي دو ديسيبلين في اي دومين، في الميديسين، في لاغريكولتور، في جيني سيفيل، اي دومين هضرتي عليه يمكن لك تخدموا فيهم، ماشي صعب باش نتعلموهم. ديجا انا اليوم حطيت واحد لا فورماسيون اون لين على لي سيستيم امباركي لي ديفلوبمون سور لا بلاتفورم اردوينو، راه يمكن السي جواد يبارطاجي معكم لو لين ديالها من بعد في لي كومونتير. سي فورماسيون اللي كتبدا من الزيرو، يعني من لي باز ديال الالكترونيك، وكتمشي حتى لي زابليكاسيون اللي افونسي بلي ميكرو كونترولور، بلي كارت اردوينو. نتمنى ان الناس يعني يحاولوا يتعمقوا في هذا لي دومين هادو، كل واحد يستغلوا في الدومين اللي هو كيخدم فيه. علاش؟ لان فريمون نقدروا نوليو انديبوندون في لا فابريكاسيون ديال بزاف ديال لي زاباراي، انديبوندون على ليترونجي. حنا شفنا دابا يعني اون فوا لو موند كيوقف، ما كيبقاش لامبور اكسبور، كلها كيولي معتمد على داك الشيء اللي عنده، على لو سافوار فير اللي عنده. il vaut mieux اننا نديفلوبيو من تكنولوجي ديالنا. هادشي ماشي غالي، ماشي صعيب، وحنا يعني عندنا لو سافوار فير لي كومبيتونس نيسيسير باش نمشيو فيه بعيد. ميرسي سي جواد بور لانفيتاسيون، ميرسي بور المشاهدين. شكرا لك السي عمر، وانا كنشكرك بالدور ديالي على الوقت ديالك اللي عطيتينا اليوم، وهذه المعلومات القيمه. نتمنى ان حتى الناس اللي تابعونا انهم استفدوا اليوم. الوغ الى طفى لك التليفون نقول لك ميرسي بوكو بعدا. الوغ عندنا واحد الانترفونسيون ديال سيمون احلوش. سيمون دونك تقدم لينا راسك بعدا شنو كدير، يا ابخي تقول لنا الانترفونسيون ديالك سي محمد. السلام عليكم، معكم السي محمد، انجينيور في لا سوسيتي انرجيز. حنا كاينين في مراكش وكنديروا حتى حنا معاكم، خدكم في الحرفه.
كتسمعني سي جواد؟ وي كنسمعك السي محمد. راني ديزاكتيفيت الميكرو يكون باش نخليك تهضر على راحتك اخويا. مرحبا بك. داكور الله يسخر. دونك باش نبقاو في هذا سميتو الموضوع ديال لي سيستيم امباركي، كاينين لي سوليسيون اللي تكلم عليهم السي عمر. تكلم على دي سوليسيون اللي يقدروا يديفلوباو هنا، غادي يحتاجوا بزاف ديال الوقت. ماشي نقدروا نديفلوبيهم دابا ونخدموا بهم، ولكن بوغ ان بلون دو ماس الا بغيتي تبيع بلا ماس بالكثره ما يمكنلكش كل نهار ديفلوبي ان بتي برودوي بوغ ان كليون. دونك الحاجه اللي كان اللي كون بريفير فير هي نشوفوا ان برودوي ديجا اللي كاين. باغ اكزومبل الفارياتور كيف ما كان لا مارك اللي ذكرنا اللي بتكون، كنشوفوا ان برودوي اللي ديجا كاين، كنشوفوا غير واش كاين لا بارتي سوفتوير من عند الفابريكون. باغ اكزومبل الناس ديال فيشي واش عندهم اون بارتي سوفتوير. الا كان عندك انت ان لوجيسيال ديال الناس ديال فيشي اللي تقدر تدخل به دير لي كونفيغوراسيون ا ديستونس، تقدر دير السي محمد غير نيفيتيو لي مارك كوم سا باش نكونوا كاملين مزيانين مع الناس كاملين اخويا. سا مارش ما عندناش مشكل في لا مارك حنا اللي لا دونك نهضروا على فارياتور، نهضروا على كل شيء. ما عندناش حنا ما عندناش اشكال لا مارك لا حتى حاجه. يجوز اخويا كاينين دي مارك اللي عندهم هذا البرودوي ديالهم كاين، وعندهم دي ميديا دو كومونيكاسيون. باغ اكزومبل هذاك الار اس 485 ياك، هذاك الار اس 485 كاين دي برودوي. كاين باغ اكزومبل قال لك خصك اون باسخيل 4 جي ولا جي بي ار اس بور كومونيكي مع هاد الفارياتور ا ديستونس. كاينين دي سوليسيون اللي تقدر تشريهم من عند لو ميم فابريكون كيبيعوهم ليك، كيكونوا دي كارت غاليين وتيكونوا خدامين مع هذاك لو برودوي فقط. وكاين دي سوليسيون اللي كتشريهم ستاندار. كاينين باغ اكزومبل الا بغيتي نبارطاجي معكم ليكرون، ما عرفتش واش غتقدروا تشوفوا ليا ليكرون عندي هنا. اسمح لي سيلكت ستريم يارد. اسمح لي نبارطاجي معكم ليكرون باش تشوفوا دي سوليسيون اللي كاينين سيغ انترنت اللي نقدروا نشريو ونقدروا نديروا بهم سميتو دي كومونيكاسيون ا ديستونس وداكشي اللي فارياتور ديالنا. عندنا دابا تنهضروا على لي فارياتور دو فيتاس. ما عرفتش واش كتبان لكم ليكرون ولا مازال؟ السلام عليكم. السلام عليكم. كتسمعني يا سي جواد؟ ما كنسمعكش والو. قلت لك ما كتبانش عندنا ليكرون ديالك. ما عرفتش عندي شي مشكل، انا ما نقدرش نبارطاجي معكم ليكرون. دونك جوست باش نوريكم اشنو كاين دي سوليسيون بحال ايوون الا كتسمع بهم. دونك سي با غراف السي محمد. يمكن بروغراميو الا عندك فريمون شي حاجه في هذا لو كونتكست، يمكن من بعد في شي مره اخرى ان شاء الله يكون عندنا بزاف ديال الوقت يكون نبروغراميو لا لوجيستيك ديالها ونبريزونتيوها. جوست بور ريفينير هاد لي سوليسيون هادو كتخدم بهم مع لي فارياتور وكتخدم بهم مع حوايج اخرين. الا عندك دي زوتومات في لا ميم انستالاسيون بغيتي تكومونديهم، كتكومونديهم بلي ميم زيكيبمون، كدير دي كارت 4 جي. سي فاسيل ا انستالي rapide par rapport à un développement d'une carte un système embarqué بحال داكشي اللي كان كيتكلم عليه السي عمر. سي فري هذاك الشيء اللي كان يتكلم عليه السي عمر زوين، خصو الوقت باش ديفلوبي اون بون سوليسيون اللي تخدم كما قال لك هو. راه كاين دي كليون اللي كيقول لك انا بغيت جرماني، هذا هو
سيونس جو كخوا عنده ان بروبليم دو لا كونيكسيون. سيونس راك مازال معنا خويا؟ هي مازال معك اخي؟ مازال مرحبا. الوغ عندي واحد الكيستيون ليك اخويا، بويسك سي جي بيان كومبري انت كتخدم بزاف في لا بارتي ديال لا تيلي جيستيون اي تو سا ياك سيونس. الوغ باش نقربكم بزاف من سميتو، انا كنت انا عندي لا ليسونس اون الكتروتكنيك الكترونيك اندستريال سميتو هذاك. كنت درت هادشي ديال الفارياتور دو فيتاس و لي كوموند دو موتور و فوالا وهادشي كامل لانستالاسيون الكتريك. ابري درت 2 ans ديال l'ingénierie في conception de cartes et des systèmes embarqués pour l'aéronautique ou spatial ou l'énergie donc au ferroviaire. وداكشي ديال سميتو داك لي كارت امباركي اللي كيخدموا بوغ لي تران و فوالا وداكشي كامل. ابري سميتو هذاك زعما بحال قلتي توجهت لهاد سميتو الدومين لان فوالا لان ما زعما بحال قلتي اتيراني بزاف وهادي وبغيت نعرف اش كيديروا فيه زعما وكيفاش كونسيبتيو كيفاش كيديروا لا كونسيبسيون ديال ديك لي كارت وداكشي كامل. دونك فوالا هذا هو الكورسوس ديالي زعما هكا بروفيسيونيل. ما كنسمعكش يا اخي. لا كيستيون ديالي السيونس يعني الا بغينا نديفلوبيو هاد لا ديسيبلين في الاندستري ماروكان، كيفاش كتبان لك هاد القضيه؟ واش عندك كيبانوا لك بالنسبه لك شي حلول اللي يمكن نديروهم اخويا؟ سي فري حنا جوست كنناقشوا، ولكن الافكار الصغيره هي مناش كيبداو الناس. الوغ كيفاش كتبان لك هاد الفكره اخويا؟ اش غادي نقول لك؟ هو الصراحه كما قال هاد السيد اللي كان معاك ومشى، انا ما كنتفقش معاه في الهضره ديالو. ماشي كنقول هكا باش انا زعما نبان وداكشي، ولكن انا راه قريت في المغرب وعرفت التماره ديال المغرب شنو كتعني وعرفت شنو خاص. ودابا باش نقربكم بزاف من البروفيل ديالي، انا خدام في فرنسا ما خدامش في المغرب. انا انجينيور في فرنسا كندير لا كونسيبسيون دو كارت، وخدمت مع بزاف ديال لي سوسيتي كما قلت لك في لايرونوتيك في سباسيال وفي هذه. وبحال قلتي حنا العقل ديال المغاربه تبارك الله واعر، ماشي ما حد كتشوف تبارك الله مغاربه وصلوا يعني راه ماشي راه حنا ما قادينش نديرو سميتو. وكاينه واحد القضيه اخرى هي على ان ما غاديش تاخذ الوقت. انا متاكد على ان ما غاديش تاخذ الوقت. الى جابوا غير لي سبيسياليست اللي كاينين في المغرب تبارك الله، كنعرف منهم عدد قراو معايا في مراكش تبارك الله، وجمعتيهم وعطيتيهم لو بون فينونسمون، حرك غير الفلوس كما كنقولوا، حرك غير الفلوس غادي يعطيوك. نبدا بك غير انت تبارك الله، الا جبتك وحطيت لك فلوس راه ما شاء الله راه ما راه غير كتكون مهني من ناحيه الصرف ولا انفستيسمون راه كتعطي. نقد نقول لك الا جمعنا لي سبيسياليست في المغرب في ظرف عام ديفلوبيو سوليسيون ماروكان ا 100% وداكشي كاع. لا بارتي اللي كتبقى ما نقولش معقده، وانما الا كانوا دي فغي سبيسياليست غيقدوا يدوزوها بالزربه، هي لا بارتي الا بغيتي بيان سور تدير الماركتينغ ديال البرودوي ديالك وتمشي بعيد وتبقى تبيع اون غرو وتبقى تخرج وتصدر وداكشي، الناس غادي يطلبوا لك لا سيرتيفيكاسيون. يعني على ان انا البرودوي ديالك غادي نهزو نيتيليزيه dans un domaine ولا dans une utilisation، خاصني ان سيرتيف معترفه بها دوليا ولا غير اوروبيان ولا المهم. هادشي هذا موضوع اخر بلا ما ندخلوا فيه، لان هذه هي اللي كتعتبر ليطاب ما بين شي حاجه كديرها
كوم بروتوتيب ولا اماتور وشي حاجه كدوز لا برود ريال يعني كدوز لا برود اون سيري كدا تنيت زعما تفورني اون سيري وسميتو هذاك. دونك هادي انا بالنسبه ليا لا كونسيبسيون دو كارت وداك الشيء سو سون دي ريغل ا ريسبكتي. عندنا ناس تبارك الله بيسون واعرين، الا طلبتي لهم غير دي زاد هكا هنا كاينين في المانيا كاينين في فرنسا كاينين في امريكان، الا قلتي لهم غير راه احتاجيناكم غادي يجيو كيجري. حنا راه كنعطيو قلوبنا للمغرب، راه بلادنا هذيك. ولكن لا بارتي سيرتيف هي اللي ما كايناش بزاف. دونك لا بارتي سيرتيف غادي نضيعوا فيها شويه ديال الفلوس. يعني هذيك بحال اللي قال السي سفيان قبيله لا بارتي الكترومagnétique وهادي غادي يقول لك اسيدي سميتو هذاك، نعطيك غير ما بين لي كيسيون اللي غايقول لك الكليون ديالك، غايقول لك اسيدي هاد لا بارتي اونباركي اللي درتي ليا في سميتو باش غادي نعرف على ان انا خدام حداها ما غاديش تاثر ليا على القلب ديالي بلي زوند ديالها باش غادي سميتو باش هادي. دونك لا بارتي سيرتيف فيها سيرتيف انفيرونمونتال، سيرتيف بحال مثلا سيرتيف الكترونيك، سيرتيف. دونك فيها بزاف ديال لي نيفو. هاد لا بارتي هادي سي فري كو في المغرب انا ما عارفش، ما عنديش درايه لان خرجت صافي سيزون ولا سميتو في المغرب، ما عرفتش كيفاش تطورت الامور. واش لا بارتي سيرتيف كاينين الناس اللي لان غير في لينكدين ولي ريزو سوسيو كنشوف غير لا بارتي كاليتي، الناس كتحرك لا بارتي كاليتي في المغرب. لا بارتي جيستيون دونتربريز كنشوفها، لا بارتي ماناجمنت، ولكن لا بارتي سيرتيفيكاسيون دان برودوي moi je crois pas que عندنا دي فغي سبيسياليست في المغرب، لان ما كنديروش لا برودون سيري في المغرب. كاينه غير كو دو لا مان دوفر، وهذا الشيء نقد نكون خاطي فيه لان خرجت انا من المغرب شحال هادي، ولكن ما عرفتش انا شنو دابا كاين حاليا. مي سميتو هذاك في لا كيسيون ديالك واش نقدو نوصلوا ولا لا، انا شوي سيغ كو غادي نوصلوا. مي كاينه واحد لا كيسيون اون فاس، هي واش راه ماشي حنا اللي غادي نديرو داكشي، واش الدوله مستعده تمشي معانا؟ الا كانت الدوله مستعده تمشي معانا غادي نوصلوا. انا نعطيك انا كاع كوم سبيسياليست اون الكترونيك avec la maîtrise ديال لي بروتوكول، avec la maîtrise ديال la conception de carte, test, fabrication، داكشي كامل نعطيك انا واحد عام ونص حتى العامين ماكسيموم، داكشي غيكون مطرطق مقاد هو هذاك. ولكن انت الا غدير هاد لي فور كامل باش تشوف على ان كما قال السي عمر سميتو هذاك ما كاينش اللي كيبوسيك tu vas perdre en toute façon. علاش؟ لان كاين الناس غادي يحاربوك وهادي بلا ما ندخلوا في هذاك الحوار. اما على السيد اللي كان معاك وقال لك واش سميتو هذاك، واش بحال مثلا هذاك السيد غي بريفيري لا مارك المون داكشي، نو انا هادي ما غاديش ندير ديك بحال قلتي لا بليبار ديال لي ماروكان كومون يفونكسيون، ومنهم انا كنت بحال هكا. كنت كنقول غادي ندير واحد لونتربريز غنفابريكي ان برودوي وانا اللي نبيعو. ما يمكنش دير هادشي كامل. انت كدير تا سبيسياليتي كتجيب ان بون بياع وشراي بحال هكا بالدارجه كنقولها. ان بون ماركتور هو اللي كيمشي كيقابل لي كليون، سوقو هذاك هو اللي كيبيع. انا ما كنعرفش نبيع، انا كنقاد السيستيم ديالي كنحطو الارض كنقول ها هو يفونكسيون تري بيان، راه مسيرتيفيه، ها هما الوراق ديالو، كنعطيه لواحد السيد اللي بياع وشراي. دونك هادشي اللي داروا لي شينوا وداكشي راه كانوا هما في لا غالير، هما ما كناش كاع كنعرفوهم شحال هادي، ولكن هما ديفلوباو لي برودوي ديالهم، مشاو استقبلوا الناس. دونك فوالا، دونك مشاو استقبلوا الناس، عرفوا بحال قلتي فوالا كيفاش يدخلوا للسوق، كيفاش يبيعوا لي برودوي ديالهم، كيفاش يقنعك، كيفاش هذيك ماشي لا سبيسياليتي ديالي. دونك شنو خاصك باش توصل؟ غتجمع لي زيكسبير ماروكان، غتيفاليهم، غتعرف زعما واش واقفين على الصح ولا غير كنخربقوا. واش ميرسي بوكو السي يونس على التدخل ديالك. ميرسي بور لو بارطاج ديكسبيريونس ديالك اخويا، اي بون كوراج. دونك راه يعني la solution c'est simple, يعني c'est de valoriser
هذيك لي ressources humaines nationales هذه هي la solution valoriser le savoir-faire ديالنا هذا هو الحل. ميرسي بوكو اخويا. دونك نشوفوا السي محمد، ولكن ما بقاش عندنا بزاف ديال الوقت. السي محمد مازال هنا واحد 5 دقائق راه بانت عندي لابارطاج ديكرون ديالك. السلام عليكم. كتشوفوني دابا ياك؟ كتشوف البارطاج ديكرون؟ الوغ بلاتي لا كونيكسيون عندك شويه ثقيله السي محمد. ما نورمالمون دابا راه ماكتيفيا، ولكن جو كخوا كاين شي مشكل او نيفو ديال لا كونيكسيون. الوغ دونك اللي كنقترح دونك نخليو هاد لانترفونسيون ديالك حتى الغدا ان شاء الله السي محمد، كوم سا نعاودو نهضروا على هذا الموضوع. كوم سا بوتيتر نعطيوك ان بو دو طون باش ديتايي لينا هاد لا بريزونطاسيون ديالك وتشرح لينا مزيان اشنو داكشي اللي غادي تبريزونتي لينا في البارطاج ديكرون. وكنشكروا كاع الناس اللي كانوا معنا اليوم. كان معكم جواد اترف من لا سوسيتي ميزان ماروكان انستيتوت فور سولار انرجي. وما تنساوش يوميا مع الجوج دونك راه كنديروا اون فورماسيون سور لي سيستيم فوتوفولتايك. دونك عندنا مع الجوج 14 يوميا، دونك كنديروها اون لين. الا كنتو انتريسي مرحبا بكم. بالنسبه لي فيديو اللي دازو لي فورماسيون اللي دازو راه ديسپونيبل سوا في لاباج عندنا هنا سوا في لاشين يوتيوب ديالنا ميزان فورماسيون. واحسن حاجه اللي تحافظوا بها على الناس اللي عزاز عليكم في هذه الوقيته هما انكم تجلسوا في الدار ولكن ما تاكلوش بزاف. وتحياتي، بون كوراج، السلام عليكم.